كمية الافكار عن المؤامرات والحاجات اللي حصلت من جميع انحاء العالم، من جميع انحاء النجوم والاطباء وكل انواع الشغلانات، الناس اللي طلعت وقعدت تحكي. مخيف مخيف مخيف، ومحدش قدر يطلع يقول لا اسكتوا كذا اهو. محدش عمل دي، محدش يقدر. ما حدش يقدر فعلا، لان فيها وراها بلاوي. هي مش بس مشاكل صحيه، هي فيها وراها بلاوي سياسات، وفيها جواها بلاوي. انا شريف امين، رئيس مجلس الاداره والعضو المنتدب لشركه نوفارتس فارما في مصر، وعضو مجلس الامناء في الاي اف بي ار اللي هو الايجيبشن فارماسيوتيكال ريسيرش كومبانيز، اللي هو مجموعه شركات الادويه المالتي ناشونال في مصر، وعضو مجلس امناء السويس تشامبل، هي غرفه التجاره السويسريه. انا بس عايز ابدا بديسكليمر صغير، ان انا موجود النهارده معاكم بنيابه عن نفسي، يعني مش بمثل لا نوفارتس ولا الاي اف بي ار ولا السويس تشام. انا جاي بدردش معاكم كشريف امين. كمسيو شريف امين، الكونتري يعني ايه كونتري بريزيدنت بالعربي؟ رئيس مجلس الاداره والعضو المنتدب. ده حاجه اللي هو كبيره قوي. عضو المنتدب دي دايما تحسها تقيله كده، تحس هي سي او. انا بقولها سي او عشان هي اسهل بصراحه. طب بصوا بقى يا جماعه، احنا النهارده هنبتدي ب2 مليون دولار، 2 مليون و100 الف دولار. وده تمن ايه بقى؟ حقنه. ايه الحقنه؟ هي دي مش حقنه. وليه ايه الحقنه؟ الحقنه؟ وايه اللي جوه الحقنه؟ ويعني ايه حقنه ب2.1 مليون دولار؟ ده اللي هو يعمل له كام دلوقتي؟ الدولار النهارده 60 30 حاجه و60 مليون جنيه. حقنه. حقنه اللي هي يا جماعه بناخدها، اللي هي زي بتاعه العضل دي، عارفينها، اللي هي كده بتبقى خلصت، وبي 12 بتحرق مثلا. ايه موضوع الحقنه ده؟ مش قوي زي بتاعه العضل، هقول لك. هي حقنه بقى ب2 مليون دولار. ابتديناها فاتيه. عارف انا ليه قلت كده؟ بس بحب اجود. عايز اقول لك ان ده كان تمن اغلى دواء في العالم بس لحد السنه اللي فاتت. دلوقتي بقى ده تمن رابع اغلى دواء في العالم. بيعلوا على بعض وكده بقى. لحظه، يعني انا بدات الحلقه على اساس ان هي ايوه، ما انا قلت رقم خزعبلي. انا عارف اني هصدمك. رابع اغلى دواء في العالم، يعني في 3 فوقيه. في ب 2400 و2800 و3.5 مليون دولار دلوقتي، وفي حاجات لسه هتيجي. ايه حكايه الموضوع ده؟ عايز اعرف بقى. الادويه دي كلاس اسمه علاج جيني، دول جين ثيرابيست. تمام. وبالتالي هم بيعملوا ايه بقى؟ هم بيدخلوا جوه الجسم يغيروا في الجينات بتاعه المريض، يخليه completely cured، يشفى تماما. يعني مش بيعالج المرض، هو بيعالج مصدر المرض. مش مسكن للمرض، هو بيعالج الاساس بتاع السبب الاساسي انه طلع المرض. بالظبط كده. اللي بياخد دواء ضغط، دواء سكر، هو بيعالج المرض بس مش بيلغيه من جسم البني ادم. لا، انت كأنك بتقول ان هو بيغير في شكل او في الفاعليه بتاعه الشيء اللي في جسمك اللي بيطلع مثلا المرض ده، او السبب ان هو المرض ده بيخليه ما يطلعوش، يعني بيعالجه، بيخليه يعالج الجسم. جسمنا فيه ايه؟ عباره عن انسجه دي جايه من خلايا. الخلايا دي جواها جينات. الجينات اللي بتطلع شعرك فاتح وعينك غامقه وطويل، اللي هو جواه في الاخر الدي ان ايه. جينات. هو الدي ان ايه ده هي جيناتنا. هل ده بسبب، انا محافتي جدا دلوقتي، يلا، بس ده هل بسبب ان بقى في كتير بيتعمل حاجات كتير بتتعمل بالام ار ان اي؟ بالايه؟ ام ار ان اي، ماسنجر ار ان اي. هل ده بسبب عشان كده ابتدى يبقى في حاجه كده؟ انت بتتكلم على حاجات يعني ايه بنشوفها او بناخدها، ولا ادويه؟ لان في ادويه ماسنجر ار ان اي. اوكي، بس مش دول اللي احنا مش دول بنتكلم لا عليهم. خلينا في اغلى 4 دول. ما هو اغلى 4 دول انا بتكلم، قصدي ده بسببهم. كمل شرح. فانت بتعالج بتعالج، مش بتعالج بقى، انت لا هو بيغير في دي ان ايه بتاع جسمك. جسمك. عباره عن 2 ستراندز كده، خيطين جنب بعض، عليهم جينات البني ادم كلها بكل صفاته، بكل بامراضه، بكل حاجه بتجيله. في امراض نادره جدا جايه نتيجه
ان في جينات فيها مشكله. هم. مهما حاولت تعالج قبل العلاجات الجينيه دي كانت نسب النجاح قليله جدا. يعني هما بيتاخدوا الادويه دي بتتاخد في امراض هيموفيليا مرض دم، ثلاسيميا مرض دم، بتتاخد في الSMA اللي احنا في شهر الاويرنس بتاعه اللي هو مرض الضمور العضلي. العضلات ده الحاجات دي ضمور العضلات ده عباره عن ايه؟ طفل اتولد لقوه بعد ايام واسابيع قليله ما بيتحركش خالص. ايه اللي بيحصل للاطفال دول؟ ان هم بعد شويه شهور بيبداوا يبروسس ان هم يتوفوا بعد سنه 2-3 بالكتير، لان من عضلات المهمه جدا في جسمنا ايه؟ عضلات القلب طبعا ما فيهاش فاتيه قلب دي معروفه. فكانت الناس دي بتتعالج بايه؟ في ادويه موجوده نسب نجاحها قليله جدا ومكلفه جدا بس على وقت طويل. يعني اي شركه بتيجي تعمل دواء زي دول، هي الشركه مش يعني مجانين، هي الشركه بتفكر في ايه؟ هو النهارده بيتصرف على علاج المريض ده قد ايه؟ فكان بيتصرف عليه، انا هدي امثله، 300-400 الف دولار. انا هكلمك على في امريكا لان التسعيره اللي انت بتتكلم عليها دي التسعيره الموجوده في امريكا الاساسيه. احنا بنتكلم بالدولار فهنكمل بقى بالظبط. فكان بيتصرف عليه في السنه 300-400 الف دولار ويقعدوا 3-4-5 سنين ونص الاطفال دول او اكتر يموتوا. اتوجد دواء حقنه اما للSMA يا اما للهيموفيليا بيتاخد مره واحده. ليه مره واحده؟ ان هو بيغير الجين، هو تغيير الجين بيحصل مره واحده. فهي بروسس، احنا ممكن نبص لها ان هي حقنه بس هي بروسس ياخدها العيان. اتغيرت جيناته، نسب النجاح زادت جدا جدا في اغلب الادويه دي من حاجه و70 لحاجه و90%، وبقى العيان كومبليتلي كيورد خلاص، بقى شخص طبيعي زي اي حد مننا وما يرجعلوش بقى وما يرجعلوش. انت غيرت الجين، انت غيرت الكود بتاع جسمك شخصيا، غيرت الكود. ما هو DNA ده الكود اللي هو مكتوب بيه جسمك كله بالظبط كده. زي 0101 بتاع الكمبيوتر ده. انت DNA ده عباره عن كل حاجه، كل حاجه جوه جسمك شغاله ازاي، هو ده جوه طريق كود. ده ما كانش موجود في جسم الانسان، ده كان موجود في الكمبيوترز بس بتقدر تغير الكود. بالظبط. ما كنتش بتقدر تغير ده في جسم الانسان، دلوقتي بقيت بتقدر تغير ده في جسم الانسان. وملوش ملوش عوامل سلبيه. طبعا له عوامل سلبيه، وهو بيتاخد اللي عدى يعني كل حاجه من دول. عشان كده هم لازم يتاخدوا في مستشفيات متخصصه ومع دكاتره متدربه عليهم كويس قوي. وده جزء من غلوه، ومش بس ان هو بيتقارن بالاوبشنز التانية اللي كانت موجوده اللي كانت مكلفه بس على وقت طويل، ان كمان الوصول لدواء من دول في الديفلوبمنت في البحث العلمي بتاعهم طبعا صعب جدا جدا. اولا هي امراض نادره، وبالتالي انت عشان تعرف تعمل دراسه وتجيب فيها العيانين دول وتعمل البحث ده انت بتقعد سنين السنين وتصرف مليارات، ومفيش عرض وطلب كتير ومفيش طلب. برافو عليك. وهي دي بقى القصه، انك مش هتعمل الدواء ده عشان ياخدوا 5 مليون بني ادم في السنه، او عشان ياخدوا 200 مليون بني ادم زي ادويه الضغط والسكر. انت في الاخر اللي بياخد الدواء ده في العالم هيبقى بالالاف، في البلد في مصر هيبقى بالعشرات. طبعا. اللي كويس عشان ما نتخضش بس من السعر، بس انا حكيت لكم حكايته. هو انت اصلا رديت على سؤال انا كنت لسه مستني اطلعه. اقول لك هو اللي في الحقنه ده مكلفك كام عشان تبيعه باكتر من 2 مليون دولار؟ بس انت قلت ان هو مش باللي في الحقنه، مش هو باللي وصلنا ان احنا نعمل اللي في الحقنه ده. بس كده اللي وصلنا احنا وكل الشركات دي انها تعرف تعمل دواء زي ده كتير قوي قوي. وانت قلت النقطة الاهم، ان الطلب اللي عليه هيبقى قد كده. فلو يعني ممكن تيجي اي شركة من الشركات دي وتسعر الدواء ده ب$200,000 او ب$2,000 وبعد كده تخسر. مين بقى اللي هيكمل بحث علمي في الجين ثيرابيز بعد كده؟ تمام، عملنا دواء عبقري نقول كل الناس محتاجاه، يلا يا جماعة ندولهم ببلاش. هنجيب شركات الدواء دي تجيب فلوس بقى منين عشان نعرف نكمل في 10 وال100 سنة اللي جاية، عشان نقدر نوصل لحاجات ما كناش نتخيل ان احنا نوصل لها زي ما احنا واقفين النهارده. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. ما انت محتاج معظم البادجت بتهيألي بتاعت شركات الادويه بتبقى في الريسيرش، بتبقى في البحث. اكبر ايتم في السبندنج
البحث العلمي. فعشان كده الناس ما بتشوفش ان لما انت بتدفع الفلوس دي الفلوس دي رايحه فين. انت بالنسبه لك اللي هو ده ايه ده غالي قوي، بس هم خدوا الفلوس دي قاعدين عمالين بيعملوا بيها بحوث تانية وتالتة، وعملوا مثلا 20 بحث فاشل وبعدين طلعوا ده، ففي فلوس عماله تتحرق في السكه. بالظبط كده. الموضوع بتاع البحث العلمي كمان في الدواء في ريسك كتير اكتر من اندستريز تانية. يعني زي اي حد بيحط فلوسه في بزنس، كونسبت الهاي ريسك هاي ريتيرن، اللي هو انا كل 20 حاجه هجرب فيها هيطلع لي واحده، كل 50 حاجه هيطلع واحده، والباقي محدش هيسمع عنه، اتصرف فيه مليارات برضه وما خدش الاف دي ابروفل ولا بقى موجود ولا حد شافه. طب انا عندي معلش، هو احنا عندنا عندنا اسئله كتير جدا، بس هو احنا طبعا هنبقى نروح على موضوع التسعير ده لان هو مهم جدا بالذات في مصر. بس قبل ما نروح عليه انا عايز في مصر بالذات ضمور العضلات ده، لان هو يعني كلنا بنسمع عنه كده اكتر من حاجات الدم، مش كل الناس بتفهم فيها قوي. بس في مصر في حد استعمل الحقنه دي؟ كتير، عشرات من ازاي من المرضى. هو جابوا الفلوس منين؟ يعني هو اللي حصل حاجه و60 مليون دي مش الحقيقه ان الرئيس من حوالي يمكن سنه ونص خد الموضوع ده وادى تعليمات، يا جماعه الاطفال دول هياخدوا الدواء، شوفوا بقى اقعدوا انتوا والشركه واتفقوا يا هتعملوها ازاي بقى، ويا يو بي اي ويا هيئه دواء، وشوفوا هتتصرفوا في الموضوع ده ازاي. وفعلا مصر اتعمل لها ديل كونفيدنشال بالاتفاق مع الحكومه، والحكومه هي اللي بتغطيه النهارده لكنه مدعم يعني مش مدعم، بتغطيه يعني تماما تماما العيانين اللي في الكرايتيريا اللي الوزاره محدداها بياخدوا الدواء ده من غير ولا مليم. ايه ده؟ البلد فيها حاجات كويسه بس الناس مش شايفه، الناس مش عارفه. بس هو المفروض هو الموضوع ده طلع مثلا على التلفزيون والناس عارفه. الرئيس اتكلم فيه على الهوا لايف. واو، انا منبهر، انا كباسل منبهر. لا في حاجات كويسه، حاجات كويسه كتير، يعني يمكن هتجي لنا وقت في خلال الحلقه نتكلم فيها في مجال الصحه وايه اللي بيحصل فيه في مصر، لانه موضوع انترستنج مش بس موضوع الاثار، وحاجات فعلا اللي مش ايده في الموضوع مش عارف انها بتحصل عشان مش باينه للناس لانها حاجات بتاخد 10 سنين عشان الناس تشوفها، بس لما يجي لها وقتها. وانتوا اللي اخترعتوا الدواء ده في نوفارتس؟ ده بتاع نوفارتس بالتعاون مع جامعات. طب انا عندي سؤال بما ان احنا بقى في واضح ان في تطور اكتر بكتير في حته الجينات والجين ثيرابي، هل ده معناه ان الامراض اللي هي بتاعه ان المناعه كأنها بتهاجم نفسها زي الاوتوميون ديزيز زي الكانسر وزي حاجات تانية كتير، هل دي حاجه كده معناه ان اكن بقى في امل ان هي عماله رايحه ناحيه ان الحاجات دي ممكن تتعالج بالشكل ده ولا لا؟ 100%. والنهارده انا سمعت ان انتوا قربتوا توصلوا لحاجه في الكانسر. احنا عندنا حاجات كتير، بس انا اصحابي في نوفارتس احنا بيسربوا له احنا عندنا حاجات يعني ما كانش حد يتخيل ان احنا نوصل لها النهارده في الكانسر، والمستقبل رايح في اتجاه ان يبقى في جين ثيرابيز للكانسرز وجين ثيرابيز لامراض تانية لملايين بقى البشر، زي مثلا الهارت فيلير، الضغط، حاجات ممكن المريض ياخد علاج جين ثيرابي يبقى خلاص ما عندوش حاجه. ده موجود النهارده؟ لا لسه، بس البحث العلمي رايح شغال فيه. هو لو انتوا لقيتوا حل لامراض معينه وابتدى الموضوع يكتر، فده معناه ان احنا رايحين في هذا الاتجاه. لا انا بسأل بالذات اصلي على الكانسر كمان عشان الطلب فيه اكيد اكبر من حاجه زي ضمور العضلات، فعشان كده انا بتكلم قصدي يعني دي حاجه طلب بقى، في طلب كمان فيعني انتشاره هيبقى اسرع بكتير طبعا، وبالتالي تتوقع ان هتبقى اسعاره احسن كتير. طب معلش، طبعا انت ممكن تلاقي اسئله في النص تافهه شويه، بس هو مين اللي بيقرر ان احنا يا جماعه يلا هنصرف $1 تريليون في بحث عشان نعالج الضمور، مع انه ممكن يبقى زي ما كريم قال يبتدي يشتغل على حاجه عليها طلب
اكتر كتير يعني. السؤال حلو قوي على فكره. انت ممكن تكون متخيل انه مش سؤال، انه سؤال لا هو مش تافه خالص. ماشي تمام. لان ده واحد من اصعب الاسئله اللي بتجاوبها شركه مالتي ناشونال. هو ده اساس نجاح او فشل الشركه. فهو مش واحد. بدايه الاجابه يعني هو مش واحد. هو ده القرار اللي وراه مجموعه كبيره جدا من البشر بيشتغلوا في ان احنا نعمل البحث العلمي هنا ولا هنا، وبعد ما نبدأ في 10 دول نكمل في ايه فيهم. بناء على ايه بقى؟ بناء على النتائج الأولية في الدراسات بتاعتهم. وبعدين الدراسات اللي وراها والبحث العلمي هو له في أربع مراحل مهمين. المرحلة الأولانية اللي هي الجزء الموليكولر، ناس قاعدة في معمل وبتعمل موليكيول. كل ده هي بتلعب في معمل، يخلصوا بقى موليكيولز كتير، يقولوا ده ممكن اللي هو بقى ايه، انا بعمل موليكيول بقعد اشوف المرض ده كانسر مثلا، النوع ده من سرطان الثدي، المسبب بتاعه كذا، فيبقى الخلية عليها من بره المكان ده لو قفلته يحصل كذا. فيقعدوا يعملوا ديزاين لموليكيول تروح تقفل المكان ده. دول اشتغلوا في المعمل، طلعوا الموليكيول وقالوا ايه يا جماعة يا بتوع بقى الدراسات، خدوا جربوا. في 3 مراحل بقى بعد المرحلة الأولى دي بقى. أول حاجة يجربوا على أشخاص أصحاء ما عندهمش المرض، لأني لسه مش متأكد هو هيشتغل إزاي. فيجي ناس تتطوع، واحد مع واحد مش أي حاجة زي الفل. أو إحنا كده، إحنا ينزل إعلان يا جماعة إحنا بنعمل الكلينيكال ترايل الفلانية، عايزين ناس في السن الفلاني ما عندهمش أمراض ويجوا ياخدوا الدواء. ده جزء من تكلفة البحث العلمي. انت بتجيب ناس بتدفع لها فلوس كتير عشان تاخد الدواء ده، وطبعا بيبقوا مونيتورد والناس شايفاهم ايه اللي بيحصل ومش عارف ايه. ده عرفت بقى منه الجرعة اللي ينفع استخدم بيها الموليكيول دي. انا كل ده لسه ما عرفتش الجرعة في البني ادم. الفيز دي، المرحلة دي هي اللي بتبدأ تعرف فيها عند انهي جرعة الدواء ممكن يشتغل ويبقى لسه سيف. كام جرام مثلا مش عارف بالظبط كده، كام جرام، كام ملي جرام، كام مرة في اليوم، لمدة قد ايه. كل ده بتعرفه في المرحلة دي. طب اداني نتائج مبشرة. يجيبوا ناس عندهم المرض اللي احنا بنعالجه، يجيبوا ناس عندهم مشاكل في القلب والدواء ده هيعالج القلب، ويدوه ليهم، والمجموعة تانية عندها مشاكل في القلب وياخدوا دواء تاني اللي هو يبقى البلاسيبو. احسن حاجه موجوده، اللي هو موجوده في يا اما السوق تقارنه بقى ببلاسيبو يا اما تقارنه باخر حاجة، افضل حاجه موجوده في السوق. اوكي. وتشوف النتائج، طلعت النتائج كويسه تروح تقدم بقى للهيئات اللي هم منهم الاف دي اي، الايما، تقول لهم ادي النتائج. في اي مرحله من دول بقى الموضوع وقف، انت بتوقف. في اوقات كتير بيبقى الموضوع جاي وقف اللي هو يعني فشل اللي هو فشل، مش ماشي. جيت تعمل الدوز لقيت ان الدوز اللي هتطلع افكتيف، السايد افكتس بتاعتها عاليه جدا كتير جدا. هتوقف خلاص. هي دي فكره المليارات بتاعه الدولارات اللي بتدفع ورا البحث العلمي. طب وهل بيبقى الاول بتجيبوا زي اكنه بتعملوا البحث بتاع البني ادمين، بيبقى مثلا على حبه صغيره ناس قليله، وبعد كده اخر واحد خالص ان انت بتطلع على سكيل اعلى على ناس اكتر كتير؟ بالظبط كده. المرحله اللي هي ودي اغلى واحده، دي بتبقى على عدد صغير. انت محتاج تعرف بس هو مبدئيا هيشتغل ولا لا، هيشتغل عند انهي جرعه، ومعاها اعراض جانبيه عامله ازاي. عدى ده لازم بتروح لعدد كبير. العدد الكبير ده بتحدده ازاي؟ ده موضوع بقى احصائي تماما طبعا. المرض وعند قد ايه، في حاجات ممكن تبقى بالعشرات وحاجات بالمئات وحاجات بعشرات الالاف دراسات. ايه السنين، ايه البحث العلمي، ايه متوسط عدد السنين اللي عادة بحث علمي ممكن ياخده؟ يعني المتوسط من 10 ل 20 سنة. ايه ده انا افتكرت ان 10 20 سنة ده اكتر ناحية الفاكسين لقاح. لا، هو احنا بنتكلم على الوقت اللي خدته شركة. انت من اول الفكرة، من اول فكرة ما تبدأ الخطوة الأولى ان انا ادور على موليكيول في معمل، تمام لحد ما اخد ابروفل من الاف دي اي من 10 ل 20 سنة. في حاجات خدت 50 سنة، زي دواء مثلا لللوكيميا، كان دواء عبقري يعني، غير اللي هو تارجت التربية، علاج موجه. ده الراجل اللي اخترعه خد عليه جايزة نوبل من 60 سنة. الدواء طلع بعده بقى فيه حباية نزلت على غلاف التايمز يعني من زمان. انا بكلمك في دواء بقاله دلوقتي 20 سنة، خدت حاجة و40 سنة لحد ما بقت حباية واخدة ابروفل والعيانين بياخدوها.
يا عيني، يعني ده ممكن واحد مخترع مثلا يشتغل على دواء معين عشان والده وما يشوفوش. ايوه اي ده بجد. بس الفرق بقى في اللقاحات ان انت لما بتيجي الفتره بتاعه اللي هي التجارب بتاعه البني ادمين دي اللي بتقعد بال10 و15 سنه، صح ولا غلطان؟ حسب انهي لقاحات. يعني لو اتكلمنا مثلا على وقت الكوفيد ما كانش فيه وقت ده انك قصة تعمل تانية. ده، وده كان امرجنسي مش عارف emergency. تأثير. وعشان كده الناس كتير ما كانتش عايزه تاخده ومش عارف بالظبط. الكلام ما ده كله. كانتش اشتغاله دي يا شريف. ده موضوع شائك. ده موضوع شائك جدا. بس كورونا دي بس اشتغاله. الكورونا في حد ذاتها رأيي الشخصي في الغالب لا مش اشتغالها، ان هي مش مرض. طلعت ازاي ممكن تكون وراها لا مؤامرة، ده موضوع لا تاني. لا دي مش بتاعتك، لكن ده هي مرض. ده مش اختصاصك، معلش انا بسأل مرض ولا مش على مرض؟ الحقن اللي كنا بناخدها اجباري. اللقاحات يعني اللقاحات دي ما كانتش الفاكسين؟ اشتغاله. انا خدت ده اللي ماشي أقدر يا باشا، ما انا خدت عشان اعرف اسافر. لا. عشان كان زيه ممنوع. بالظبط لا، والله العظيم. أنا انا فكرة خدت عشان انا أعرف أسافر. مقتنع. مقتنع بايه؟ ان ممكن اللي انت بتقوله يكون صح، لكن اللي اكيد قدامي دلوقتي ان هتقلل نسب احتماليه حدوث ان انا اخد الكوفيد، فخدتها. وعايز اقول لك بقى، يعني انا خدت الجرعه الاولى والثانيه، وبعدين كان اللي في مصر وقتها اول ما نزل كان الصين سينوفارم. خلاص. وراها انا جبت موديرنا من بره وخدته، ده مش عشان اسافر، ده ما كانش فيه ورق اصلا، عشان انا عايز اخده. فانا مقتنع بده، ممكن اطلع غلط بس ده اقتناعي الشخصي. بس هو ملوش تأكيدات. ما هو مش هنعرف نتأكد غير بعد 10 سنين 50 بقى يعني، مش لازم 50 لا، بس على الأقل مثلا 10 نشوف. سنين. حد يقدر يقول دلوقتي كمية الأفكار عن المؤامرات والحاجات اللي حصلت من جميع أنحاء العالم، من جميع أنحاء النجوم والأطباء وكل أنواع الشغلانات، الناس اللي طلعت وقعدت تحكي، مخيف. ومحدش قدر يطلع يقول لأ اسكتوا كذا اهو. محدش عمل دي. محدش يقدر. ما حدش يقدر فعلا، لان فيها وراها بلاوي. هي مش بس مشاكل صحيه، هي فيها وراها بلاوي سياسات، وفيها جواها بلاوي. دي اللي بسأل عليها بقى، مش شغلتي هي بقى. دي بقى شغلتي. طب بمناسبة بقى الأسعار بقى اللي احنا عمالين نتكلم عليها، ال$2 مليون وكده، خلاص دي فهمنا. واحنا عندنا في مصر الرئاسة والرئيس بتاعنا عمل الاكسبشن ده وخلى الكامبين. الأسعار بقى اللي بتاعتنا احنا، بتاعت عامة الشعب بقى، اللي هي في ناس تقدر تدفعها وفي ناس صعبة عليها، اللي هي الأدوية العامة. قبل ما نخش فيها، ممكن تقول لي أشهر أدوية عندكم في نوفارتس؟ عشان بس مش حابب أقول أسماء أدويتنا، عشان أنا بس أنا مش حابب أبقى يعني بعمل لا أدويتنا كلها بروشيتا، يعني أو أغلبها. بس إحنا عندنا نوفارتس فيها أدوية. انا عايز بس اللي بيتفرج لو مش عارف نوفارتس، ادويه ضغط وادويه سكر وادويه قول لي مرهم اسنان وقطرات يعني مرهم. فولتارين بتاعكم بتاعنا. طب يا عم هو فولتارين اهو. فولتارين يا جماعه بتاع انت لو خبطت 4 حاجات هيطلع منهم 3 كتافلام. طيب بس كده. اسبرين. لا مش بتاع بنادول. بتاع مين؟ بتاع جي اس كي. تصدق انا قلت GSK عشان اول ما قلت شفت العلامه. هي دي العلامه فعلا. يا اولاد اللذينه، فلوس ماركتنج. المهم ايه بقى موضوع الادويه؟ يعني موضوع الادويه وسعره. اولا احنا طبعا انا وكريم بنسافر كتير قوي، فاحنا عارفين الادويه في مصر رخيصه جدا بالنسبه لبره، بس ده مش معناه ان الناس في مصر تقدر تشتري كل الادويه، لان بره برضو بياخدوا فلوس كتير جدا، فبالنسبه لهم نسبه وتناسب يقدروا يشتروا. وده غير ان انا مش عايز اقول حاجه برضو تضايق اي حد مني، بس ده على حسب قد معلوماتي اللي انا عارفها، غير برضو ان بره الدعم اكتر بكتير من مصر. معرفش بره الدعم اكتر بكتير من مصر. لا العكس، ده بالعكس، ده بره ما فيش تقريبا ما فيش دعم. ازاي؟ ده بره الادويه 10 مرات ضعف السعر هنا. بس انت لو شغال في اي حته بتروح تاخد الحاجات دي كلها ببلاش. لا ما تيجوا نقسم الموضوعين وانا هجاوبكم على الاثنين. اوكي. اللي بس اللي يقصده في الغالب الكفرج بتاع العيان، يعني العيان نفسه متغطي، عنده تأمين صحي بشكل ما، عنده تأمين صحي تمام، يشيل شيلته، دواء رخيص دواء غالي، ده تغطية.
مش ان حد بيشيل له جزء من الدواء او لا. فتعالوا نقسم الموضوعين، ان واحد مرتبط بالنظام الصحي في مصر والعالم، وده موضوع كبير وشائك ومهم جدا، وموضوع اسعار الدواء نبتدي باسعار الشائك الدواء. اكتر. خلينا في اسعار نبتدي باسعار الدواء. الدواء لان هو ده اللي بيتهيألي هو ده اللي الناس هتبقى عايزه تسمعه. طبعا. سيبك بقى من بره وجوه والكلام ده، احنا عايزين اسعار الدواء. الاسعار اللي في السوق بقى النهارده في السوق المصري. بص، هبدأ الأول بحتة إن الأسعار في مصر أقل حاجة في العالم. يعني أغلب الأدوية سعرها في مصر هيطلع يا أرخص واحد في العالم، يا واحد من أرخص 2-3 في العالم. دي حقيقه فعلا. حلو، بس الناس في ويعني- مصر معهاش فلوس، فبالنسبه لها حتى لو السعر قليل بالنسبه لها كتير. حلو. تيجي بقى المشكلة فين؟ خليني أوري لك إيه اللي بيحصل في سوق الدواء من الناحيتين. في ناحية دي اللي إحنا كلنا عايشينها، بننزل نشتري دواء، مش كل الناس معاها كل أسعار الدواء. مم. ايه اللي بيحصل في كل بلاد العالم؟ ان الناس اللي معهاش سعر الدواء متغطي، في حد بيغطيها ويشتريه لها. فخلينا نحط ده على جنب ونشوف طب الناحيه التانية بقى، حد اذن حكومه ولا حد حكومه او ماشي. برايفت هيلث انشورنس او شغله او تمام. ايا كان. طب اسعار الدواء في مصر ايه اللي حصل فيها في الكام سنه الاخرانيين؟ وليه في ادويه تنقص وترجع وتروح وتيجي؟ الحكايه اللي شغلانه كلنا بقى كبني ادمين، مش أيوة. مهم انا بشتغل فين ولا بعمل ايه. وهبدا بمثال فيه ارقام عشان نبقى كلنا يا شايفين ريت. نفس الموضوع. مم. شركه جابت دواء دخلته في مصر، سجلته سنه 2015، بتجيبه من بره بتستورده ب$10، فاتسجل في مصر وقتها على 80 جنيه. تسعيره الدواء في مصر جبريه. يعني ايه؟ يعني الحكومه هي اللي بتحدد ثمن الدواء، تلاقيه عشان كده مكتوب بيتكتب على العلبه. بيتكتب على علبه، عشان ما فيش شركه ولا شخص ولا صيدلي ولا مستشفى تقدر تقرر هي هتبيع الدواء ده بكام. حلو. هي كانت الاول وزاره الصحه ودلوقتي هيئه الدواء. وده لان بره مصر ما بيحصلش كده، وفجاه في اسعار فعلا بتنط مثلا 10 اضعاف كده فجاه. امريكا مثلا فجأة. امريكا كل أسبوع، كل واحد بيعمل شهر بمزاجه. الاسعار بتتغير. في بلاد كتير تانية في اوروبا وفي اسيا ريجوليتد برضه. بس لما بيحصل تعويم في العمله او تغيير في سعر الجنيه قدام العملات التانية، بيبقى فيه ميكانيزم طبعا يغير ده. اللي حصل بقى ايه؟ خلينا نرجع للمثال عشان ما نتوهش. الدواء ده كان ب$10، تسجل ب$80 جنيه. اوكي. جيت انت في نوفمبر 2016 اتغير سعر الدولار، الدواء ب$80 جنيه. 80 جنيه وقتها ما بقتش بتجيب لك ال10، بقت بتجيب لك ال5 شويه، بقت بتجيب لك اقل من 3 النهارده. 3 ده تبقى مع ارباح. ثمنه انا أصلاً. لسه ما قلتش ارباحه. انت كنت بتجيبه ب$10، كنت بتكسب فيه وقتها، كان لو بيكلفك 6-7 بتكسب فيه $3-4. دنيتك ماشيه. وده دواء مستورد. انا بكلمك على الادويه المستورد في الاول. الادويه اللي بتتصنع في مصر بتجيب جزء مهم منها اللي هو الماده الفعاله. بالظبط. احنا ما بنصنعش الماده الفعاله هنا. بس المشكله بتاعتها اقل شويه طبعا، لان الماده الفعاله جزء مش كل الدواء. فبدي بالظبط. المثال السهل. تعالى واحده واحده بس عشان الناس تبقى فبقى دلوقتي بيعمل مستورد دلوقتي. مستورد $10 سعره 80 جنيه، كان بيجيب ال$10 وقتها بقى والشركه بتكسب فيهم 3-4، بقى النهارده ثمنه اقل من $3. ثمن اللي بيشتريه المريض بيه اقل من $3. هي دي نفس الشركه. ايوه، يعني انت كنت بتجيبه ب10 بقيت بتجيبه باكتر من 10. انت بتجيبه $10 زي ما هو بيتصرف بقى بالدولار، بس الدولار غلي. بس بيجيب لك 80 جنيه. ماشي، ف 80 جنيه بقت بتجيب لك $120 $3 الا ربع. مم. ال 80 جنيه النهارده بتجيب $3 الا ربع، وهو بيكلفك 6 أو 7. كنت انت بتكسب الفرق ما بين دول وال10، دلوقتي بقيت بتخسر الفرق ما بين ال3 وال7. عشان كده مش كل الشركات في كل الاوقات بتقدر تسستين ده. الشركات الكبيره بتستحمل ده شويه، بتقول ايه ماشي بس السعر بعد شويه وقت هيتغير، بجيب ادويه تانية بسجلها جديد فاستحمل ان اخسر في ده واكسب في ده فاشيل نفسي. لكن في الوقت اللي بيحصل فيه الديفالويشن زي اللي احنا فيه ده، الموضوع بيبقى صعب جدا طبعا على الشركات اللي بتستورد دواء. الحكومه بقى بتعمل ايه؟ تيجي هيئه الدواء تقول احنا فاهمين ده، خصوصا ان هم اتعلمنا كلنا من اللي حصل في الديفالويشن اللي فات اوكي في نوفمبر 17. فبقى لك لا احنا هنغير اسعار الدواء، نرفع شويه، بس بيجيب مجموعه من يجي كل شركه يقول اديني مجموعه من الادويه بتاعتك، ما اقدرش ارفع لك كله مره واحده. وهرفعه بايه؟ مثلا ب10 ب15% ب30% ب40%. فما فيش حد بيقدر يوصل بسعره تاني
مهما كان لل$10 اللي هو كان بيجيبه فيها. مم. ده لو وصل ان هو لل7 ده يبقى عمل انجاز. هو ده السايد التاني اللي بيشتري مننا الدواء مش شايفه. الناس بتتصدم سعر الدواء زاد. ايوه هو لو ما زادش. طيب انا ممكن سريعا بس عشان اعيد اللي انا فهمته، يلا عشان انت شرحته بالعكس. يلا يعني تمام، انت دلوقتي عندك الدواء بتستورده من بره، هو دواء مش مصري ولا يمت لمصر باي صله، تمام، بتجيبه مغلف معلب كله جاهز من بره. الدولة بتجيبه ب$10. $10 دي وقتها كانت ب$80 عشان الدولار كان ب$8. بالظبط. مش الدولة، الشركة اللي بتستورده. لا الشركة بتستورده. لا انا كنت بقول دولة ليه، لان انت بعد ما بتدخله الدولة بتاخده بتكتب عليه السعر، تكتب عليه $80. ال$80 حتى لو انت جايبه مستورد الدولة بتحط له ثمنه في بالمصري. مصر. تمام. تمام. فانت ال$10 دول كنت بتكسب منهم $3، يعني انت كنت بتشتريه مثلا ب7. بعد كده الدولار غلي، صح. والدولة لسه حطالك الدواء ب$80، فانت ما بقتش تكسب $3، بقيت ممكن ما تكسبش خالص، او ممكن تخسر كمان $2-3 فوقيهم، لان لسه الدولة حطها ب$80. فانتوا رحتوا قلتوا يا جماعة احنا كده بنخسر ومحتاجين نكسب عشان نقدر نفضل نجيب الدواء ده من بره. فالدولة دلوقتي بتحاول ازاي انها تعلي بس بنسبة ما تخليش الناس اللي معهاش فلوس وفي نفس الوقت عيانين مش فجأة ما ينفعش يشتري الدواء. بالظبط. بس ما بتعليش الدواء المعين، هي بتعلي على كل الادويه بتاعتكم، بتشوف ايه المهم وايه المش مهم، بتبتدي بقى تحط برسنتج ليها بقى كريتيريا، تجيب بعض الادويه وتزود دول 10 ودول 20 وحاجات هسيبها، وبتحط في بالها اللي انتوا بتقولوه ان الناس ما تقدرش ترفع عليها سعر الادويه تعوض اللي حصل كله في التعويم. والا اللي انت كنت بادي بيه بتقولي الناس اصلا مش عارفه كلها تجيب تمن كل الادويه اللي هي عايزاها. تخيل بقى لو الادويه دي كلها اسعارها ضربت في 2 او في 3 او في 4، هيحصل ايه؟ مصيبه صوت. هو ده اللي بيخلي هيئه الدواء حذره بتعمل ده، بس بتعمله وهي بتدرس ارفع فين وكام. والادويه المزمنه غير الادويه الاكيوت، يعني ما بترفعش المسكنات زي ما ترفع الدواء اللي العيان بياخده للضغط او السكر. هي بالاهميه بقى، يعني انا متخيل ان هو ممكن يجي لك انا عندي كريم مثلا لتفتيح البشره، ده ممكن يقوم دول بقى شوط بقى عيش اللي عايز اصل ده اصلا مش تحت ده يعني ده مش حاجه. سوري صح، انا اسف. لو جالك في حاجه صداع قدام حاجه في فولتارين مقارنه مثلا بدواء فاهم بتاع قلب، ده ممكن يبقى 60% وده يقوم عامل لك 5% بس. لهم حسبه بالظبط. طب وانت كشركه بقى بتعمل ايه لو الحسبه دي ما جاتش على هواك؟ الفكره بقى ان الشركات الصغيره في الوقت ده يعني بجد طبعا. مش عارفين يعملوا ايه طبعا، لان هو البورتفوليو صغير، ممكن ما يكونش هو اللي بيستورد لنفسه اصلا، يستورد له موزع ملوش دعوه هيجيب لي الدواء ده هديك فيه ماليش فيه. محتاج توفر بقى بعد كل اللي احنا بنقوله ده $1 اصلا عشان لا دي قصه تانية. موضوع جانبي، ده 4 حلقات تانيين دول 4 حلقات فعلا. الشركات بقى الكبيره بتقدر تستحمل الخبطه دي شويه لحد ما الدنيا ترجع وتظبط، لحد يكونوا عملوا اتفاقيه كمان مع الدوله تنفعهم، واوفر شويه وقت بترجع الدنيا تظبط. بس لازم تستحمل شويه، لازم هتقعد شويه تخسر لحد ما ترجع تاني. ايه اللي بيخلي الشركات اصلا مكمله في مصر؟ الشركات بالعقل كده كمان عليا من ده بايه؟ طب هو مش ممكن الشركه تيجي تقول لك طب مش جايب الدواء ده يا معلم؟ ممكن طب حصل في شركات اكيد بتحصل طبعا، في شركات عملت كده. بس الشركات الكبيره اللي شايفه ان ده سوق مهم، في اكتر من 100 مليون بني ادم، بيكبر بشكل كبير جدا. سوق الدواء في مصر بيكبر باكتر من 12% كل سنه، ده اكتر من دبل الافريج بتاع نمو سوق الدواء في العالم. مصر النهارده في وسط الميدل ايست وافريكا هي اكبر سوق حجما فوليوم، وفاليو تاني اكبر سوق. ماركت مهم، في شويه وجع بس ماركت بيكبر وهيفضل يكبر، وخصوصا لما نرجع نتكلم كمان شويه على ايه اللي بيحصل في الصحه في مصر. لا انا كنت لسه هسألك السؤال ده، هل ده يعني لا هو لسه هنخش كمان في المحلي.
قبل ما نخش على ده. أيوة بس اللي عايز ياخد مفهوم. الاول كل لا الاسعار لا وبعدين هو نتكلم على لا لان السيستم. الموضوع يعني انت بتقول حاجه مهمه جدا. لو نص مش نص، غالبا 95% من اللي بيتفرجوا علينا مش فاهمين اللي بيحصل في الكواليس. هو مش و- محدش شاغل فاهم باله. انا قصدي؟ بنزل اشتري دواء من الصيدليه، وكمان لو نزلت كان الدواء ده ب 10 جنيه ولقيته بقى ب 12 جنيه هتضايق انا هقفش. طبعا. ايوه طبعا، بس هو مش عارف ايه اللي بيحصل ورا في الكواليس، ومش عارف ان الشركه اصلا ممكن يا باشا تقوم شايلاه خالص، تلاقيه مش موجود في السوق. هو ده اللي مخلي ادويه كتير بترجع تنقص وترجع تاني. وعشان هو كده دايما في وقت الديفالويشنز ده بتلاقي إن في ادويه بتنقص. بس هو ممكن مثلا لو دواء مهم قوي وجت شركة قالت للحكومة، قالت للدولة طب احنا مش هنجيبه، ايه الموقف؟ الشركات المسؤوله اللي هي يعني بيبقى فيه من الاخر خطاب ما بينهم هما الاثنين، أولاً. لا يا جماعة ده مهم قوي لازم يكون موجود. تاني حاجه ما بتلعبش اللعبه دي. لعبة عبيطة قوي يعني. وفي شركات يعني بس بيتعاملوا مع الموضوع ان هو بزنس. انا مش هقدر اصفر كده، مش هجيبه. طب انا عايز اسال سؤال حساس، يلا بينا. لو مش عايز تجاوب عليه ما تجاوبش عليه. بس انت قلت دلوقتي الشركه بتبقى مسؤوله، بس انت في الاخر انت شركه، والشركه بتشتغل عشان تعمل فلوس. طبعا. هل انتوا بتشتغلوا بالعاطفه ولا بالتجاره والمكسب والربح، ولا خلطه ما بين الاتنين؟ طبعا خلطه ما بين الاثنين. ليه؟ في عاطفه في شركات الادويه؟ في مش عاطفه، في مسؤوليه مجتمعيه. هي فعلا مسؤولية مش عاطفه، مم. في مسؤوليه للدور اللي عليك كشركه، اللي في الاخر على فكره لما تكون بتعمله كويس والناس بتشوفه والحكومات بتشوفه بيرجع ينعكس عليك في سعر سهمك وفي المكاسب بتاعتك. طب ومين، هل في راس كبيره في الشركه؟ يعني انت الشركه بتاعتك او غيرها، في واحد هو اللي ممكن يجي يقوم قايل يا جماعه انا وقفوا لي الدواء ده، ولا بيبقى دايما لازم يبقى بموافقات معينه من وزارات الصحه او FDA او حاجات كده؟ انت بتتكلم الاول جوه وقفوه في العالم ولا وقفوه في مصر؟ لا اظن ما يجيبوش مصر يعني. لا ممكن يبقى انا قصدي هل التحكم في الحاجات الادويه اللي هي ممكن تنقذ ناس، او ممكن التحكم ده بيبقى في ايد بني ادم عادي، ولا بيبقى في ايد بني ادم في الشركه مع التضامن او ما مع هي الشراكه مع حد بيبقى بجد هو خايف بس على الشعب بتاعه، هو مش فارق معاه فاهم؟ لو بنتكلم على العالم فهو في ايد الشركه، مش في ايد مجلس اداره الشركه. شكرا. مش في ايد ال FDA ولا الام. الشركه قررت توقف ده والشركه توقف ده، لكن مش بني ادم، هي مجموعه. لان الشركات الكبيره بتاعتنا دي مش بتاعت بني ادم، دي بيديرها مجموعه كبيره جدا من الناس واصحابها هم الشير هولدرز، وعندها مسؤوليه تجاه جهات كتير قوي، بس مسؤوليه على الشكل العام مش على قرار بتاع دواء. هنا في مصر احنا المناقشات دي بناخدها كل رئيس شركه والتيم بتاعه وبيتكلم مع الناس اللي في الشركه الام، علشان اي قرار من دول له حسابات كتير، له حسابات. هو الدواء ده له مثلا مسائل، له جينيركس، فاهم قصدي؟ هو الدواء ده بتاع مرض عامل ازاي، بتخسر بقى بتكسب، ده مهم، لكن ما هوش الحاجه الوحيده اللي بتقرر عليها. هو في اصلا بتهيالي هي مزيج ما بين الاتنين، هو كده ولا كده. المسؤوليه في الاخر بتاثر على الرأي العام بتاع الناس على الشركه، والرأي العام بتاع الناس على الشركه ده بيأثر في السهم، فهي بتبان ان هي مسؤوليه، بس هي مسؤوليه وفي الاخر هي تجاره كمان. انت كده ولا كده جزء كبير جدا من ان الشركه بتنجح او بتخسر سمعتها عامله ازاي في السوق. لان انت لو النهارده جت الشركه دي قالت اقطع لي الدواء ده، ممكن البلد كلها تقلب عليها، ما يشتروش اي حاجه. عارف يا باسل، لو كان ده هو ممكن يقطع الدواء ده عشان عنده SQ تاني او عنده حاجه تانية نازله السوق وعايز الدواء مختلف.
عن ما هو ده كان سؤالي، هل هو مختلف فعلا أوي. مختلف مختلف قوي. ولا هو تجارة زيه زي اي حاجة تانية؟ مختلف. ليفل المسؤولية اللي في شغل الدواء مختلف تماما عن اندستريز تانية. وعلى فكرة يعني السؤال بتاعك ده هو سؤال حساس، بس عشان اقول لك انا كان عمري ما هشتغل في المجال ده واكون بحب قوي اللي انا بعمله لو كان ده بيزنس بس، لانه مرتبط بصحة الناس وحياته، اللي هم مين؟ انا وانت واهلك واهلي واصحابنا. صعب قوي ان الواحد يتعامل فيه. ممكن يكون في ناس تعمل كده بس لا لا، لا وفي تمام. في يعني اكبر مثال لده حتى مش بس في مصر، بره مصر. عارف اكيد عارف القصه بتاعت مايك شاكيري، الراجل اللي هو في واحد كده في امريكا عنده شركه، الشركه دي انتجت دواء، الدواء ده كان بينقذ حياه بقى، يعني دواء، يعني مش فاكر بالظبط الدواء بتاع ايه، بس الدواء ده هو الولد ده مسك اشترى الشركه، هي كانها شركه صغيره، فكان انفستر معاه فلوس كتير، دخل اشترى الشركه، اول ما اشترى الشركه قال لك بقول لك ايه، زود لي الدواء ده 5000%، خبط كده الدنيا قامت وقعدت، وراح الكونجرس وقعد قدام وعمل وخدوه في قضايا وفي الاخر اتسجن وقعد في البيت ودنيته اتبهدلت وشركته قفلت. فهي حتى بره رغم ان هي مش ممكن الشركه تعمل اللي هي عايزاه، بس عادي برضه من الناحيه التانية الراي العام هيقلب عليه وهيقفلوا الشركه برضه. فاهم قصدي؟ مش كده بقى؟ احنا في كل القرارات دي هتلاقي الشركات النهارده بتتكلم مع هيئه الدواء. انا والناس اللي معايا وكلنا فعشان نبقى احنا الشركه نمره 1 في مصر بكل الادويه دي، فعشان ناخد بقى قرارات كده مع نفسنا. طبعا. والنهارده بقى المناقشات دي ولغه الحوار مع الجهات الصحيه في مصر، وزاره الصحه، هيئه الدواء، اليو بي اي، الحقيقه بقت فيري بروجريسيف، متحضره جدا جدا، وبقى فيها فعلا تفكير بتاع ازاي نوصل لافضل حل يفيد يخلي المريض يوصل لدواء، ويخلي الشركه قادره ان هي تعيش لحد ما تعدي المرحله لان الصعبه. هي معادله، هي لازم يبقى في معادله. طب احنا كده اتكلمنا على الكلام جميل قوي على فكره، منورنا والله العظيم. ربنا يخليك. بس قبل ما ننط تحيه ما اسمعش، عشان احنا لازم نحيي برضو الناس، يعني الراجل هنا لسبب. محمد علي كونتري بريزيدنت نوفارتس ماليزيا، حبيبي. كنت عنده، رحت قعدت عنده اسبوع، الراجل شالني على كفوف الراحه. هو جميل والله. اما نشوف بقى اذا انت هتشيلني على كفوف الراحه في القاهره، بما انك انت اللي نرجع بقى للانتاج المحلي. اوكي. اسعاره وطريقته والانتاج، وادينا فكره كده. الاول نتكلم عن اسعاره عشان ماشي. الجزء بالزبط. اللي بدأناه. المنتج المحلي، واحنا وشركات كتير من الشركات المالتي ناشونال بتصنع هنا، يعني احنا 6 شركات من المالتي ناشونال عندنا مصانع في مصر، مالتي ناشونال عالميه وعندها مصانع في مصر. اوكي. فاحنا جزء كبير جدا من ادويتنا، مثلا نصها او اقل شويه، بنصنعه هنا في مصر. عشان تصنعه بتعمل ايه؟ بتصنعه وبتصدره. في حاجات بنصنعها ونستخدمها هنا، وفي حاجات بنصنعها وبنصدرها. حاجات بنصدرها للشركه يعني نوفارتس في كل بلد عندها في مصنع طبعا في حاجات. ماشي. ده في بلاد قليله جدا اللي منهم مصر. بجد؟ طبعا. لا احنا مصر جامده. يعني ما فيش ده حاجه جميله جدا. ايوه، احنا ما عندناش مصنع في الميدل ايست غير هنا. كل البلاد في الشرق إمارات، الاوسط كله، كويت، قطر، بحرين، عمان، مغرب، تونس، مفيش مصر. اوكي. بنعمل ايه بقى؟ قول لي، هتسالني على حاجه. هل هي اكتر تجميع هنا ولا تصنيع؟ يعني حتى الماده الفعاله بتتعمل من هنا، ولا كل حاجه بتتجمع من بره وبتتركب بس هنا؟ هو الموضوع فيه مراحل كتير في التصنيع. اوكي. المرحله اللي ما بتتعملش في مصر تقريبا عند حد هي صنع الماده الفعاله. اوكي. لان ده شركات الادويه حتى لما بتصنع في بلدها
هي بتجيب الماده الفعاله من شركه بتاعت ماده فعاله، دول طبعاً. شركات تانية خالص. طبعا اوكي مفهوم. اللي بيصنعوا لها الماده دي عشان يوصلوا للايكونوميز اوف سكيل، الاقتصاد اللي هو بيعملوا كميات كبيره تكفي ان هي يقدروا يعملوا منها بروفيت. يعني اكنها اوت سورسد يعني هو بالظبط. في شركه بتعمل ماده فعاله، انت ممكن كنوفارتس تشتري منها، كاكس يشتري منها، بالظبط. كواي يشتري منها. فانت تخترع الحاجه وتروح تقول له انت عامل لي بقى الماده دي، عشان هو عنده مكان بيعمل الماده الفعاله بس. فانت في مصر ما بتعملش الماده الفعاله، بس ممكن تكون بتجيب الماده الفعاله وتعمل كل المراحل اللي وراها، او تجيب مش بس الماده الفعاله، تجيبها في شكل اتصنعت شويه بقت جرانيولز كده، وهنا تحولها لحبوب وتحطها في الفويل، وبعدين تحطها في العلبه، او تخش من المرحله اللي وراها انك تجيبها حبوب بس هنا تعلبها وتحطها في الفويل وبعدين تحطها في العلبه، او تجيبها شرايط وهنا تحطها في كل المراحل. هي مراحل كتير. بس مين المخترع بتاع الماده الفعاله؟ الراجل اللي كان قاعد في المعمل اللي اتكلمنا عليه. بس ده مش معاك في الشركه؟ لا، اللي اخترع ده في الشركه طبعا. لا في هو في شركتك؟ لا في حاجتين الماده الفعاله دي حاجه، يعني مثلا زي ايه مثلا اسمه ايه بتاع الباراسيتامول ده، ولا اسمه ايه؟ الباراسيتامول اللي هو مثلاً. البنادول. بالظبط، ده الماده الفعاله اللي جوه البنادول، مظبوط كده؟ ده اللي بيعالج الصداع. هو الباراسيتامول هي الماده الفعاله، الماده اللي جوه. جميل. اخترعتها شركه، اخترعت بقى الباراسيتامول لوحده. اخترعت باراسيتامول. تروح بقى للشركات تانية تقول لي صنع لي كميات مهوله من الباراسيتامول، اللي هي شركه زي مثلا زي نوفارتس. واحد بقى جوه البحوث لقى ان طريقه ممكن يخلي الماده الفعاله دي تشتغل احسن مثلا. هو انت وصلت لان الماده الفعاله عرفتها وخلاص صنعتها بالظبط. بس بعد كده انت عشان تعملها بقى بسكيل كبير قوي، ما بتقعدش انت تعمل الماده الفعاله، تخلي شركه تعمل لك ايوه بس قصدي شركه اكس هي اللي عملت الماده الفعاله، صنعتها ما اخترعتها. بس مش هي اللي قالت الدواء ده الباراسيتامول ده هنعمل. انتوا فاهمين انا عايز اروح فين في الآخر يعني؟ انت ايه الفرق بينك يعني الماده وبين الفعاله الشركات التانية؟ ان انت غلفت اكيد؟ لا الماده الفعاله انت اللي بس كذا اخترعت. ماده، مش هم كذا ماده مش ماده واحده. هم كذا ماده. انت بتجيب ماده باراسيتامول وبتجيب ماده تانية اكس وواي وزد، وواحد بقى عم بتاع بحث الخلطه دي عندك انت بس. بالظبط، بيحط دول على بعض فبيعالجوا الصداع. ده غير ان انت ممكن تكون في حاجه من الحاجات دي تكون انت بقى بتعملها. المكونات يعني زي كنتاكي كده، يعني انتوا كنتاكي يعني كانت هتبقى اسهل من انتوا الخلطه السريه فيها دي. الخلطه السريه. الموضوع معقد، بس ما هي صناعه معقده جدا. طيب عشان احنا بس هنقعد نسرح منك جامد، يلا بينا كمل الانتاج المحلي. فالفرق الاساسي ما بين المنتج اللي كومبليتلي اللي جاي كاملا مستورد من بره عند اللي متصنع هنا، هو ان اللي جاي من بره جايه العلبه مقفوله زي ما هو. التاني انت جبت جزء من مكوناته قليل او كتير من بره بتمن برضو وبدولار وبكل ده. اوكي بس تعالى نفترض ان هم 50%. فالدواء اللي انت تعالى نروح $10 كويسه، $10 اللي اتكلمنا عليها. انت بتجيب الدواء ده $5 بتدفعهم بره، $5 كنت بتصرفهم على التصنيع في مصر. الدواء اتسعر ب 80 جنيه اللي انا بصنعه محلي، الشركه اللي بتجابته بتصنعه هنا في مصر. $5 بتجيبوا بيها من بره زي ما هي $5. فلما كانت وقتها 40 جنيه 5 في 8 بقت النهارده 5 في 30، فبرضه غليت عليك فخسرت فعليت. بس ما غليتش زي التاني. بس الخمسة التانية اللي بتصرفها في مصر الحوار موجود طبعا. يحصل طبعا. الحوار موجود طبعا. بس الخمسة اللي في مصر اللي انت كنت بتصرفهم ما نطوش النطة دي بالظبط، نطوا مع التضخم العادي. فبدل ما هم كانوا وقتها 40 جنيه بقوا 45 جنيه. بس انا كعم محمد رايح اجيب الدواء بتاعي من الصيدليه اللي تحت البيت مكتوب على الدواء صنع في مصر، فانا بالنسبه لي لما يحصل حوارات في الدولار انا بالنسبه لي يا باشا انا ماليش دعوه. انت بتغلي ليه؟ تعاملوا هنا. فاحنا دلوقتي عرفنا انت بتغلي علشان هو مش كل حاجه معموله هنا. وده على فكره مش بس في الصناعه دي، ده في كل الصناعات، حتى في صناعات الشيبسي. ما هم في الاخر بيروح يجيب كتير من المكونات بتاعته من بره، فسعره برضو بيزيد. فالناس بالنسبه لها ايه ده؟ طب وانت مالك؟ لا هو مع ان احنا عندنا بطاطس ياما بالظبط. والله. طيب ننتقل الى المرحله اللي بعديها، وهي مرحله حساسه، بس انا عارف انت قلبك جامد
جامد. ما بيهمكش وهتحكي لنا، الناس كلها بتتهرب من هذا السؤال. قول لي. تمام، مش الضرايب ما تقلقش. انا حاسس هتصدمني. مش الضرايب، لا. التأمين الصحي المصري. اوه، عايز اقول لك بقى ان انا مش بتهرب من الموضوع ده خالص. ما انا خالص. حاسس خالص. ليه؟ هقول لك ليه. لان انا بعتبر ان جزء من دور، يعني انا بقعد اتكلم في الكلام ده مع اصحابي اللي بره الفيلد ومع الناس اللي بيشتغلوا معايا، يعني لان انا شايف ان الموضوع ده محدش قادر يشوف ايه اللي بيحصل في البلد الا اللي ايده في الموضوع. الناس شايفه الجزء بتاع ايه يا جماعه؟ الناس ما عندهاش تامين صحي، الناس قاعده بالطوابير في المستشفيات، الناس متبهدله. ومش هقول ان ده مش حقيقه، بس اللي بيحصل النهارده في البلد من ترانسفورميشن، يعني تغيير جذري لشكل النظام الصحي في مصر بدأ. وهو ده اللي مخليني مبسوط ان انا اتكلم في الموضوع، لان اكيد مفيش حد عايز يتكلم في موضوع طول ما هو مظلم. بس انت بترمي نفسك في التهلكه. لا خالص. مصر النظام الصحي، الغطاء للناس متقسم ازاي دلوقتي؟ ان في ناس عندهم تأمين صحي، اللي هم طلبة مدارس وطلبة جامعة ومجموعة من المجتمع ممكن تمثل 40 ل 50% منه. وفي ناس عندهم تأمين صحي برايفت، عدد صغير جدا، 2% 4% من الناس. وفي ناس شغالة في شركات، اللي شغال في مصر طيران، شغال في سكة حديد، عندهم حاجتهم. طب والباقي؟ الباقي معاه فلوس وبيتعالج على حسابه، يروح البرايفت ويدفع، يا إما بيتعالج على نفقة الدولة. هم دول الناس اللي انت لما دخلت مستشفى من المستشفيات الكبيرة الحكومية ومستشفيات الجامعات هتلاقي الطوابير والناس اللي واقفة بالأيام والناس اللي ملهاش سراير. هو ده الوضع اللي احنا فيه. طب ايه اللي بيحصل بقى دلوقتي اللي مخليني اتحمس ان انا اتكلم في الموضوع ده؟ ان من 2019 بدأ تغيير في المسؤوليات واتقسمت المسؤوليات في الصحة لجهات مختلفة. ازاي؟ طلع القانون بتاع 2019 بتاع انشاء هيئة الدواء. يعني ايه هيئة الدواء؟ يعني ما بقاش الدواء تفاصيله كلها مع وزارة الصحة، لا، في هيئة للدواء زيها زي ال FDA والسعودي FDA، ومسؤولة عن كل حاجة ليها علاقة بالدواء. وهيئة الإمداد والتموين الطبي اللي هي UPA طلع لها قانون، لائحة تنفيذية، وبقت هي اللي مسؤولة عن شراء الدواء. فكل حاجة مرتبطة بالدواء من أول تسعير وتفتيش وصيدليات وكل ده هيئة الدواء. الشراء بتاع الأدوية والمستلزمات الطبية لكل الحكومة بقى مع هيئة الإمداد الطبي. تمام. فشالوا دول من عند الوزارة، وبعدين أنشئت الهيئة بتاعة التأمين الصحي الجديد بقى، التأمين الصحي الشامل. مصر بقى لها 50 سنة بتحاول تعمل تأمين صحي شامل. يعني ايه تأمين صحي شامل؟ يعني كل مواطن مصري يبقى عنده تأمين زي اللي حواليه، زي الدول دول أوروبا كده، دول كتير في آسيا كده. ايه صعوبة ان يبقى فيه تأمين صحي شامل؟ ان لازم يبقى فيه نظام وفي فلوس كتير قوي عشان تقدر ده يبقى حاجه زي كده. تبقى ويبقى في استمراريه. طبعا انت تقدر تعمل ده بكره الصبح وبعد 6 شهور تقفله. اللي حصل ان في محاولتين كبار قامت بيهم مصر في 50 سنه اللي فاتت وما نجحوش. المحاوله اللي احنا فيها دلوقتي هي ما بقتش محاوله. ليه ما بقتش محاوله؟ لان الهيئه اتعمل لها دراسه اكتواريه ازاي تعرف تخلي فيه فلوس داخله في السيستم ده، وبتطبق بشكل علمي جدا، وهو انها بدأت ببايلوت. يعني احنا مش هنقدر نقول مصر اتغطت، لا، احنا هنبدأ بقى في خطة لدخول المحافظات تحت التأمين الصحي الشامل لحد 2032. بدأت فين؟ بدأت في بورسعيد أول محافظة، وقعدنا البلد مش احنا يعني تتعلم فيها وتشوف ايه اللي ينفع وايه اللي ما ينفعش. يعني اللي بقى في بورسعيد النهارده ان بقى كل الناس اللي في بورسعيد متغطيين بمظله واحده، ما بقاش فيه بقى تأمين ووزاره وجامعه كله مظله واحده.
اللي بقى فيها النهارده الموضوع كله مبني بشكل رقمي. يعني المريض من راح المستشفى دي عنده الملف بتاعه في كل تفاصيل، كأنك في أوروبا فيها كل الأدوية الجديدة. الموضوع فعلا بيحمسني ان انا اتكلم فيه. الموضوع ما كانش سهل وفي مشاكل كبيرة جدا، بس اتعلمنا كدولة في اللي حصل في بورسعيد. وبعدين راح للمرحلة التانية اللي بقى فيها 3 محافظات تانيين، اسماعيلية وسويس والأقصر لو انا مش غلطان، ودول اللي النهاردة موجودين. وهنفضل كده لحد طبعا ما هتيجي القاهرة واسكندرية هيجوا في الاخر، علشان انت عارف يعني ايه تدخل محافظة فيها 20 مليون. فده لكن الاتجاه اللي احنا رايحين فيه مع بان النظام الصحي يتقسم فيه المسؤوليات. الوزارة هي اللي مسؤولة عن الاستراتيجيات وعن هي تشوف كل اللي بيحصل، مين اللي بيشتغل في الدواء، مين اللي بيشتري، مين اللي التأمين الصحي الشامل ده لوحده عبارة عن 3 هيئات. هيئة التأمين الصحي الشامل اللي بتتبع رئيسها وزير المالية، وبعدين هيئة تانية اللي بتقدم بقى هيئة الرعاية الصحية دي اللي بتقدم الخدمة اللي هتتبعها المستشفيات اللي تقدم الخدمة، وهيئة تالتة اللي هي الجهار اللي بتراقب على الجودة بتاعة تقديم الخدمة. الخطة لما تقرأ تفاصيلها هي معقدة شوية، بس أنا بقولها بشكل يعني على قد ما أقدر مبسط، بجد مبهرة. واللي شفناه حاصل فيها لحد دلوقتي بيقول إن احنا رايحين فعلا ل 2032 إن احنا كلنا كده، وكل الناس اللي في مصر دي هتبقى عندها تأمين صحي شامل حقيقي. تتعب تروح المستشفى تتعالج، بتتاخد في استقطاعات النهارده من المرتبات ومن السجاير ومن الكارتة اللي بتدفعها على الطريق، فيها استقطاعات كتير جدا عشان تقدر تسستين المنظومه دي. وهي مجانيه بالنسبه للمواطن، مجانيه، بس بتبقى حسب طبعا زي ما تقول بيبقى محطوط زي شروط معينه. حسب الشروط دي في الشروط بقى، ما هو ده اللي انا بقوله لك. انت مواطن مصري في المحافظه اللي داخل فيها التامين الصحي الشامل، انت متغطي، هتاخد خدمة معقولة جدا. طب انت تقول لي ايه؟ بس انا عايز اروح مستشفى خاص، اقعد في سويت، انا عايز مش حلو قوي، انا هقدم لك المعقول جدا، هغطي لك النسبة دي وانت هتدفع الفرق لان انت عايز حاجة زيادة عن غيرك. انت بقى عايز تعمل، وبالتالي هنبقى احنا بنستفيد بيها في كل الطبقات. الموضوع بجد يخليك ده كلام كبير جدا. هو ده اللي بيحصل. انا تخيلت ان ومحدش حاسس بده، لان النهارده الغالبيه من الناس لسه ما لمستش ده بايديها ومش شايفاه. الحكومه بتتكلم عليه والوزاره بتتكلم عليه، بس مين اللي مهتم انه يسمع طالما ما شافش حاجه في ايده؟ انا يا جماعه هم البورسعيديه دلوقتي هم اللي طايرين كله بينقل بورسعيد دلوقتي. بجد انا قاعد بفكر، انت عارف هو بيتكلم، قاعد بفكر ايه ده، هو انا ما عنديش قرايه في لو بطاقتي هو انا بطاقتي القاهره ولا ممكن تبقى المنيا مثلا، فاهم؟ والله العظيم ابتديت اللي هو طب هو انا في الشامل ده ولا لسه 32؟ لا هو على ال 32. عم ناصر انت منين؟ بني سويف امتى والنبي؟ اعتقد الثالثه او الرابعه. تأمين شامل يابا كله خلاص. عشان ما تقوليش بقى انا اصل عندي صداع بتاع عايز اريح، هتقول لك روح على المستوصف عدل، كارتك معاك بالاي دي بالبطاقه. ده كلام فظيع. مش كده؟ طب وده معناه ان الحاجات بتاعت الشركات وكده هتلغي ولا موجوده خالص؟ يعني هتبقى زائد ولا هتبقى بديله؟ لا، اللي عايز يعمل حاجه فوق ده هو حر، زي ما الشخص اللي عايز ياخد سويت يدفع زياده. يعني ممكن يبقى عندي شامل انت بقى عندك شركه وعندي وعندك تامين تاني خاص، اليونس مثلا عندك اون توب فوقيه. اوكي، بس فده بيغطي لك اللي هو كل المصريين بياخدوه، والخاص بقى عايز يدي لك الحاجات الاكسترا يديها لك. انت عارف كنت بس ايه الغرض ان هي اتعملت ان هي كل الناس بكل بكل الناس المختلفة بدخل مختلف؟ يعني عادة اللي انا بشوفه دايما بيبقى ان هي بتبقى شرايح، والله انت تحت شروط معينة انت بتعمل في عدد فلوس اكس وعندك عدد اطفال وعندك زي في شروط معينة، فساعتها هم بيدوك كل حاجة شاملة.
ليه قصدي الموضوع بقى كده تحسه بقى هيبقى اصعب؟ سؤال حلو. ايه اللي معتمد على الاشخاص؟ هيطلع منك كام للنظام؟ بس ليه كله عليه الختمه واحده؟ علشان هو ده مكفول بالدستور. يعني ان لو رجعنا للدستور بتاعنا، عشان هو اللي بياخد المفروض اقل ما يبقى يتعالجش اقل. المفروض ان الصحه للكل مكفوله. بس احنا كدوله مش قادرين نعمل كده من سنه 52. الموضوع صعب فعلا. جت الحكومه قالت لك ايه؟ هو انا عشان ابني دوله انا هعمل ايه؟ انا عايز جيش، عايز اقتصاد، عايز صحه، عايز تعليم. بعد كده كلمني في اي حاجه. بالظبط. ده اللي عملته كوريا، ده اللي عملته كل البلاد، اللي عملته ماليزيا واندونيسيا عملت كده. فجينا عشان نعمل اقتصاد، نعمل الاول بنيه تحتيه عشان نعرف نجيب استثمارات، مظبوط. ونعرف نعدي الصعوبات. عدينا من الكوفيد رهوان، دلوقتي الدنيا ضيقه بس هنعدي. رحنا بقى اللي الناس بتعترض عليه، يعني انا مش عايز ادخل في السياسه كتير، بس ان الجيش بتاعك خليك محمي عشان تقدر تعمل اي خطه تانية انت عايز تعملها. عمل استقرار عشان ما يتلوش دراعك. هي الفكره ان اول ما يتلوي دراعك كل اللي انت بتقوله ده ترميه. عملت خطه للصحه ماشيين فيها، ولو ان شاء الله كملت زي ما احنا شايفينها هتبقى وصلت لكل البلاد الناميه اللي نامت فعلا. ودينا بنحاول في التعليم. لا دي خطه، لا دي صدمه بالنسبه لي اللي انت بتقوله ده. والله انا كباسل منبهر. انا غالبا دي هتبقى جملتي في البودكاست. انا كباسل منبهر، لان انا تخيلت اصلا انت لما حكيت تخيلت ان هو هيبقى، وبرضه انا طبعا ممكن ابقى غلطان جدا، بس انا عشان عشت في دبي وعشت فتره من غير ما ابقى مسجل. يعني لما كنت بعمل الاي تي بالعربي كنت تحت ام بي سي، فام بي سي كانوا مديني طبعا انشورنس فظيع وبتاع. بس بعد كده لما فضلت في دبي وبقيت ممثل بس وما علينا يعني، اكتشفت ان في تامين اجباري، الوايت كارد. يعني هو انت مش ابيض باشا، انت مش بمزاجك. بتدفع غرامه لو ما عندكش مع الاقامه. لا هو ومع الاقامه ما بيطلع لكش اقامه امريكا من غير كده. ما تشتري، يبقى عندك بفلوسك تامين. ممكن هو يبقى طبعا مدعم او لو انت اثبتت لهم ان انت ما عندكش whatever. فلوس فهيجيب بالظبط. بس هو مثلا انا اللي انا فاهمه ان هو في دبي اجباري، فانا كنت فاكر ان هو يبقى كده. بس بتاع دبي بقى، ما انا عشت في دبي 7 سنين. درجات، هو ده اللي كريم بيتكلم عليه. تمام، ما انا هو ده اللي انا كارت فاهمه. ابيض وكارت وده اللي في امريكا برضو كارت بلاتينم. ان انت حسب بقى دخلك ووضعك تاخد خدمه عامله ازاي. بس بتدفع. هو ده اللي انا بس بتدفع. لا وفي شريحه ما بتدفعش، يعني اللي ما يقدرش يدفع. اللي ما يقدرش يدفع لو انت اثبتت ان انت مش عارف تشتغل. هي بتدفع بس مش هو اللي بيدفع، الدوله بتدفع. تمام. والسيستم بتاعنا في مصر هيبقى كده، ان اللي ما بيشتغلش، ما انا مش باخد منه استقطاعات، ما عندوش مرتب تمام. أصلاً. طبعا مين اللي هيدفع له؟ الدوله. اللي هو منين؟ من الاستقطاعات التانية، من هي دي الضرايب ومن الكارتات بس اللي انت بقى بتقوله ده، التفصيله المعينه دي الشعب المصري ملوش دعوه بيها. انا يا باشا بشتغل ما بشتغلش مالكش دعوه، انا متامن شامل. بس كده. انت مش عندك بطاقه، انت مش عندك شهاده ميلاد، انت متامن. ده يونيفرسال هيلث كير، هو ده اسمه يونيفرسال هيلث انشورنس. احنا يعني وانا بقول داخل بقلبه جامد وهيحكي يلا التامين الصحي تعالى. انا قلت بقى هنعمل بودكاست هيقفل والسقف هيقع على دماغنا. لا دي فخر لحظه فخر. والله. لا على فكره والله انا حاسك داخل مصدوم، حاسك عايز تخش في دي احداد يا جماعه. لا مصدوم لان انا كل البلاد، حتى البلاد البلاد الكبيره اللي احنا بنقعد نبص لها ما عندهمش ده. كتير منهم ما عندهمش ده، بيحاولوا يعملوا مش عارفين. فلو احنا عرفنا نعمله يعني برافو بجد. هو فعلا موضوع بورسعيد. بورسعيد. هكلم انا واحد صاحبي في تتجوز بورسعيديه؟ لا وليه؟ هكلم واحد صاحبي اقول له باشا بس البطاقه غيرها لي بورسعيد. ماشي. مش هقول لكم مين بقى. احنا نفتح استوديو في بورسعيد. بس يا باشا ونسجله تاخد الجنسيه بس خلاص. يا بختك يا بورسعيديه. ماشي. والله يا شريف منورتنا. اسئله بقى صغيره سريعه كده، يلا بينا. اللي هي الفن دي. هو ليه يا استاذ شريف في ادويه
بروشيتا وادويه من غير، وفي نفس الوقت هتلاقي نفس الدواء اللي هو مستورد طبعا في بلد عادي تخش تشتريه من على الرف، وفي بلد تاني مستحيل يديهولك من غير روشته. سؤال حلو، اجابته معقده، اعقد من سؤال بجد والله. مين يعني انت بتسال الاسئله المفروض اللي هي السريعه كده، اجابته مش سريعه قوي، بس هو انا بسال، انا بخبط كده بشوف بس هي ماشيه معايا. كل بلد بتبص للطريق للفايده بتاعه ان الادويه تبقى بروشيتا او ان هي ما تبقاش حسب وضعها. يعني في اغلب العالم مضادات حيويه بروشيتا، مفيش حد ينزل كده يروح يجيب مضاد حيوي مع نفسه. صح. ليه؟ علشان ما يحصلش اللي بنسميه ريزيستنس او مقاومه من الميكروب ده للادويه. لما كلنا نستخدم بقى مضادات حيويه بشكل عشوائي زي ما احنا بنعمل كده، هتبقى المضادات الحيويه دي مش شغاله، فنضطر ندور على حاجات تانية اقوى وثالثه لحد ما يبقاش في حاجه شغاله عشان الجسم بيتعود عليها، فبالتالي تاثيرها هتبقى مش الجسم، البكتيريا، الميكروب نفسه، وبالتالي تبدا تطلع منها سترينز او نوعيات مش مستجيبه ولا مضاد حيوي موجود. زي اللي كان بيحصل في الكوفيد، ان كل شويه يعملوا حاجه جديده تلاقي الفيروس تختلف اتحور. ده بيحصل في البكتيريا كمان. انا بدي مثال للمضادات الحيويه، لكن هو في 500 حاجه تانية. فاغلب البلاد بتبقى شايفه ان انا لازم اقنن الاستخدام ده علشان لا المضادات الحيويه يساء استخدامها ولا ادويه القلب يساء استخدامها ولا وبيسيب جزء من الادويه اللي بنسميه اوفر ذا كاونتر اللي موجود على الشلف حتى اسبرين في امريكا بقى مسكنات مش عارف، انزل اشتري بنادول، انزل اشتري ادفل براحتك. طب احنا في مصر ليه الموضوع عندنا مش زي بلاد كتير، او ليه بيختلف من بلد لبلد؟ لانك لو عملت ريستريكشنز لازم تبقى قادر انك تطبقها، ولازم يبقى في سيستم يسمح كمان للي محتاج انه ياخدها طبعا. فلو انا جيت عايز كل واحد محتاج انتيبيوتيك انه يروح لدكتور ويدفع ثمن روشته ويدفع ثمن عياده وياخدها عشان ينزل يشتري من الصيدليه، فانا هعذب الناس وانا لسه ما عنديش سيستم يسمح بده. ولازم يكون عندك سيستم ورا يكون في كل التاريخ بتاعي بالظبط بالدكاتره بتاعتي وكلهم بيوصلوا نفس البعض. ممكن امتى ده يحصل؟ لما يبقى عندي تامين صحي شامل كامل. بالظبط، كنت لسه لكن دلوقتي صعب قوي. طب عايز اقول لكم على قصه. الاسبوع اللي فات كنت في برلين، اوكي، فصاحي مصدع وقاعد في حته جميله بنفطر وكده، حته شيك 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 اللي أوكي. هو يعني اكيد الناس دي معاهم كل حاجه. اوكي، فجي الويتر فبقول له هات بس بالالماني طبعا، هات ابوك بس مصدع معاكش قرصين بنادول. فقام باصص لي كده قال لي لا. قلت له طب ما تشوف لي حد، عرفت انا قاعد بقى اللي هو فاكر نفسك لي قاعد في مصر الجديده. عادي شوف لي حد، ما اكيد حد من زمايلك اكيد حد ماشي بنادول يعني أكيد معروف يعني. فقال لي الحقيقه حتى لو معايا بنادول مش هديك. قلت له تصدق انت راجل مش محترم ليه كده؟ انت لو في بلدي انا غرقتك. طلع راجل محترم، بس طلع احنا بقى مش فاهمين السيستم. طلع بقى انه ممنوع في المانيا ان هو يديك بنادول جوه مكان شغله او في اي حته، وان انت لو عايز بنادول روح يا حبيبي عند الدكتور وخليه يكتبه لك، او روح للصيدليه اتكلم معاه. ممنوع بايلو، يعني ده قانون البلد. الصحاب ما يدوش بعض ادويه كده، احنا هنهرج. بس ده بنادول، بس انا برضو ما طلبتش. مفيش الكلام ده بنادول. انا بقت بنقرقشه هنا. انا ريس. كنت في برلين شهر 11 اللي فات، واخد معايا ايه؟ الانتيبيوتيك بتاعي طبعا انتينال ايوه معاك. لا بس انا بقول لك عدتي بس بقول لك معايا مفيش هزار. انا عارف ان هيحصل فين، بس بقول لك بص وجالي لدرجه دور إيه؟ برد ابن لذينه، بس الحمد لله مأمن. هو ادويه لحظه، هو لو انت معكش شنطه ادويه مين هيبقى معاك؟ بتهزر ولا ايه؟ انا اصلا وانا قاعد في امريكا كان لازم اي حد جاي من مصر جاي لي بشقله طبعا انتينال بقى. هو انتينال ده اصل هو تحسه بينقذ. انتينال ده مش معاكم؟ لا ده سحر، ده بتاع شركه امون، ده ساحر. عم امون ده جامد بطريقه. عايز اقول لك ان انا كنت ماشي في بالي في اندونيسيا بوزع انتينال في الشارع، لان هو طبعا اندونيسيا انت عارف بالي دي مبهدله الناس. بقول لك كده ماشي، كنت شويه هبيع. أيوة. انا واخد معايا كرتونه وانا طالع لفه اسيا بتاعتي اخر الشهر. انا كان لازم دي، وكان لازم والله كان ارخص لي اي حاجه لو حد قال لي، وانا كان عندي تامين، ارخص لي لو انا عايز اروح لدكتور اي حاجه هبله استنى احجز طياره مصر وارجع واروح للدكتور
وستيل ارخص يا عيني وانت عندك مغص وكده. كل ده. بقول لك ايه، وكل ده وعندي تامين. تخيل بقى، تخيل لو ما عنديش. طب خد بقى السؤال اللولبي ده. يلا بينا. انتوا كشركة ادوية عملتوا دواء، تمام، والدواء ده اكتشفتوا بعد كده، لانه ده بيحصل طول الوقت في كل العالم، اكتشفتوا ان الدواء ده الناس بتاخده بتطلع منه مادة معينة بتبقى مثلا مخدرة، والموضوع فجأة يتقلب الى مخدرات، تمام. كمسؤولية من الشركة بتاعتك انتوا بتعملوا ايه؟ هو اللي بيعمل ده الهيئات الرقابية، مم. لكن لو الشركة شافت ده، هي أي شركة دواء محترمة لكل المالتي ناشونالز وشركات كتير يعني من الشركات اللوكال، هي بتبلغ على كل الاستخدامات اللي مش موجودة بشكل طبيعي للدواء. بتبلغ لما أنا النهاردة قاعد لقيت إن باسل استخدم الدواء ده في غير استخدامه، لو الدواء ده بتاعي أنا بتاع شركة نوفورتس، أنا عليا مسؤولية، مش عشان انا رئيس مجلس اداره الشركه، لو انا اصغر واحد في الشركه وكل الناس واخده تريننج على ده لازم ابلغ. عشان تتجمع كل المعلومات دي، فتبدا الهيئات الرقابيه تشوف قدامها مجموعه من المعلومات تقول لها لا، ده يا اما ان الدواء ده بيستخدم في استخدام خاطئ، او في استخدام مخدراتي، او انه له اعراض جانبيه ما كانتش معروفه وقت ما نزل، وبناء عليه تاخد القرار ده. فتلاقي ان ادويه كتير نزلت السوق وكانت مفتوحه، بعد كده بقت بروشيتا، كده دخلت جدول، كده بقت جدول اول. تمام. بس في ادويه بتبقى تافهه، مع احترامي طبعا مش قصدي اقول تافهه، بس قصدي في ادويه بتبقى بسيطه اللي هو لدرجه ان هو ما ينفعش يعني هيحط لها جدول، معقوله؟ لو فاهم قصدي؟ فاهم قصدك. لو الهيئات الرقابيه شايفه ده، هتضطر تحطها في الجدول لو لقيت الموضوع زاد عن حده. اوكي، حتى لو استخدامها الحقيقي بسيط جدا، حتى لو او لحيوان او لو وات ايفر. طب انا عندي بقى سؤال تاني. لما بتيجي شركات ادويه ونزلوا دواء واكتشفوا بعد 10 سنين ان في اعراض جانبيه ما بانتش غير بعد ما نزل الدواء بكتير، ايه اللي بيحصل؟ وهي FDA approved؟ عادي. ايوه ده حصل كتير، ده بيحصل كتير جدا. ده حصل كتير جدا. ده في قصه شهيره جدا يعني في الستينات من القرن اللي فات، كان دواء واتخد ابروفل ونزل، واكتشفوا بعد كده ان الستات الحوامل اللي خدوه الولاد بتوعهم نزلوا فيهم اعاقه. ده قصه كبيره بتاعت الثاليدومايد. وهو ده بقى فايده ان التبليغ على اي اعراض جانبيه، لان الواحد ممكن يبقى في دوله فيها عدد صغير، او احنا جوه كوميونتي صغير مش عارفين. لما كل ده بيتجمع عند كل الهيئات الرقابيه على الدواء في العالم وعند الشركه المصنعه، فيبداوا يشوفوا لما ده بيتجمع على بعض ترند ان في حاجه بتقول لا هنا خطر، فيبصوا. في ادويه بتوصل من ان هي تتقنن لان هي تتوقف خالص وان هي تتشال. بس ده وضع خطر اللي انت بتقول عليه يعني. هل الشركه بتبقى ساعتها مسؤوله عن الاضرار اللي حصلت؟ حسب بقى كل سيتويشن. يعني ده في حالات من دول في الوقت، انا بقول لك ده الكلام ده بقاله مثلا 90 سنه ولا 80 سنه، وفي ناس رفعوا قضايا على الشركه وفي منهم كسبها. الموضوع ساعتها بقى حسب البلد وحسب القضاء، بس في الغالب يعني بشكل عام يعني بيبقى لو الشركه كان عندها علم او احتمال ان هيبقى عندها علم عن ان ده ممكن يحصل، الشركه بتتحمل المسؤوليه. لو الشركه كانت امينه جدا وعملت كل اللي عليها وخدت كل الاحتياطات، في الغالب ان ده ما بيجيش عليها هي بضرر. لكن انا بكلمك بشكل عام، لان كل بلد وكل سيستم له النظام بتاعه. لان انا عارف برضو كان في خناقه كبيره كده على جونسون اند جونسون والبودره التلك، وقعدوا يقولوا ده مش عارف ايه، ده كان في قصه تانية خالص، بس مش عارف طبعا ايه التفاصيل بتاعتها، بس قاعدين بيدفعوا لحد النهارده، يعني قاعدين بيدفعوا مليارات. شركات الادويه اللي بتعمل ربع غلطه بتدفع دفع. معلش، ما انتوا معلش في ايه ده؟ ممكن شركات الادويه اكتر شركات بيعملوا فلوس في الكوكب. في الكوكب بس في مصر انا حكيت لك بقى الحكايه في الاول. معلش ما جراش حاجه. ما هو انت برضو لو اتزنقت في مصر، ما انت صح، انت مش مقطوع من شجره. مظبوط. انت عندك ده حقيقي. ده حقيقي. لا بص، الا الحق. انا معاك في الحق. طب سؤال كمان بقى، يلا بينا. ما احنا بقى واخدينها فان تعالى بقى. اللقاحات
انت عاجباك اللقاحات النهارده، انت ماسك في عايز عايز تلقح دلوقتي. لما الشركه تعمل لقاح جميل وباعته، هل ده بيبيعوه للحكومه، ولا هو ايه الطريق بتاع ان انا دلوقتي نزلت شركه قررت ان انا عملت لقاح ونجح، مين اللي بيشتري مني؟ الحكومات؟ في كده وفي كده. في حاجات حكومات بتشتريها زي وقت ما حصل في الكوفيد، اوكي لان كان الموضوع له ابعاد كتير قوي. تمام. انا ما عنديش حاجه تكفي كل العالم في نفس الوقت، وبالتالي كان التعامل عن طريق الحكومات. وفي فاكسينات موجوده في الصيدليات، الحاجات القديمه، شلل الاطفال وكل الحاجات دي. اوكي، فاللي أي حصل حد في يقدر كوفيد ده يشتري. كان حاجه مش طبيعيه. بس هو بيحصل في كل الحاجات. لو رجعت للسارس، ولو رجعت انا فاهم، انا قصدي حاجه مش طبيعيه علشان كان في امرجنسي. اوكي، بس ده مش العادي، انا كنت فاكر ان ده العادي. لكن لما بيبقى الحاجه موجوده وخلاص ما فيش ضغط عليها، اللي محتاجها هيلاقيها، بتبقى موجوده عند الحكومات وعند الصيدليات العاديه، وحسب النظام الصحي الناس بتدفع ولا عندها تامين. شريف بامانه كده، انت عندك كام سنه من 41. ازاي 41 ورئيس مجلس اداره شركه بتاعت ادويه نمره 1 في مصر، وعضو منتدبات كتير عضو مجلس شعب قد الدنيا. لا مفيش مجلس شعب يعني بكملت. ازاي 41 يا مان؟ هو ازاي؟ بس هو في جزء من الموضوع اكيد توفيق، بس انا متهيألي ان اكتر حاجه ممكن تكون فرقت معايا ان انا بحب قوي اللي انا بعمله قوي. الكلام دبلوماسي جميل جميل جميل. في حد اصغر منك بس في البوزيشن في وضع زي ده، في مركز زي ده؟ لا none that I know of. في حد اصلا اصغر منك في اي شركه؟ اصلا انا عمري ما عمرك لا، شفت عادة رئيس مجلس الاداره ده عادة مش اشتغلنا يا ابني في شركات يا ابني. بيلمس في اوائل الستينات. طب خليني احكي لك الحكايه. هرجع لورا شويه. انا من وانا في تانية ثانوي وانا عايز ادخل صيدله عشان اشتغل في شركه ادويه. ايه ده؟ والله العظيم زي ما بقول لك، حلم غريب جدا غريب قوي بالنسبه لشاب في تانية ثانوي جدا. يعني انا بحاول يعني افتكر انت كنت بتعمل ايه في تانية ثانوي، كانت حاجه تانية خالص. بس انا ابويا استاذ جراحه في كليه الطب، وامي دكتوره قلب. انا الكبير، احنا 3 ولاد. في واحد اصغر مني على طول، اصغر مني بسنه، وفي واحد صغير قوي بقى 28 سنه، بس ده سكه مختلفه بقى، رياضه وباسكت اوكي ماشي هو في طريق مختلف. فانا مش عايز اطلع دكتور بس، وعايز اشتغل حاجه ريليتد للبيزنس بس قريبه. فكان بالنسبه لي شركات الادويه ده هو انا عايز ابقى حد مهم في شركه ادويه، حد بقدر اقدم حاجه في شركه ادويه، ومش عارف بالظبط هي ايه لسه، انا في المدرسه. بس انا واضح جدا يعني انا كنت جايب مجموع طب وصيدله وكل حاجه في كل دحيح شويتين. وانا داخل صيدله اسكندريه بمزاجي، هي دي رغبتي الاولى والاخيره، وانا عارف ان اسكندراني كنت لسه هسأل السؤال. انا اسكندراني. وبعدين طيب ما احنا نروح نصور في اسكندريه يا جماعه دلوقتي في الصيف زحمه وحر يعني. لا اصل احنا كل الناس بنكتشف انهم طلعوا اسكندرانيه. هو ده ممكن يبقى جزء من الموضوع برضو، احنا منتشرين. لا، وكل ما يبقى ناجح اكتر تلاقي اسكندراني غالبا، ما اعرفش عشان في حاجه في الجينز فالمهم انا عايز ادخل صيدله واطلع اشتغل في شركه ادويه. فدخلت، كنت شاطر برضو في الجامعه، مع اني ما كنتش انترستد خالص اني ابقى شاطر، يعني مش ناوي اطلع ستاف جامعه، يعني مش عايز اشتغل معيد، انا عايز اطلع اشتغل في شركه ادويه. فاللي هي ما تفرقش خالص انك تجيب مقبول ولا تجيب جيد جدا. انا جبت امتياز مرتبه شرف وفعلا انا يعني ما كنتش شايف ان انا يعني مبالغ في اللي انا بعمله. بذاكر قبل الامتحان بشهر، ممكن ده يطلع كتير يطلع قليل، بس انا هو مبالغ. احنا بنذاكر قبل الامتحان كنا بيومين. ما ده كان اخويا الاصغر ده مبالغ برضو فيه. احنا كنا بنذاكر قبلها بيوم وفي ساعات نصحى الصبح بدري انهم قاريين كلمتين. ايوه، ما احنا كان عندنا كل الفيرجنز دي في البيت. يعني اخويا الاصغر مني على طول هو تجاره انجلش اسكندريه، فكنت انا بقى قاعد بقى قبل الامتحان ومركز، وبعدين هو واصحابه بقى ملمومين قبل الامتحان بيوم ويدخلوا عليا بقى
احنا اتبهدلنا ايه يا معلم. خدوا درس في الراجل اداهم 12 ورقه يذاكروهم بتاعت الماده كلها، فهم داخلين متضايقين، فطبعا بروح شايطهم طاردهم بره الاوضه عشان انا قاعد في وسط بقى جبل حياتي. المهم انا خلصت وبدات بقى اقدم على شغل في مصر، اتقابلت في كام شركه. المهم في الوقت ده جالي شغل في السعوديه في شركه شيرنج اجي اللي هي بقت دلوقتي باير. اوكي. وانا مش عايز اروح السعوديه خالص اصلا، يعني انا راجل في مصر ولسه متخرج وحياتي هتبقى ظريفه بقى، واشتغل ميديكال راب واخد عربيه انا ايه اللي وديني السعوديه. طموحك غريب جدا غريب جدا، وكمان بالدرجات اللي انت جايبها قال لك اشتغل ميديكال راب ايوه انا اشتغلت ميديكال راب. الميديكال راب ده اللي هو المندوب اللي بينزل يعمل كول، اللي هو بينزل يمشي على رجله 30 كيلو كل يوم، يعدي على صيدليات ويطلع للدكتور ويقعد يستنى على عياده. انا عملت كل ده ودخلت عياده الدكتور واتلطعت واستنيته ودخلت واتكلمت معاه. حسوا هيقولوا يا سلام واحلى قعده بقى عند الدكتور خالص لكن هي دي الشغلانه اللي بتبدا فيها في شركه دواء عشان تتعلموا. ايوه طبعا هي دي اللي وبعدين انا لسه متخرج برضه، انا كان وقتها يعني نظرتي للحياه مختلفه عن دلوقتي. المهم ان انا كل الناس تقول لي يا ابني انت مجنون، روح طبعا السعوديه اللي شغالك في مصر هتاخد هنا كام وهناك كام. المهم لا يا جماعه انا ممكن اسافر بره بس اروح دبي ممكن كويت بس. المهم رحت سمعت كلام الناس اللي حواليا. رحت السعوديه اصلا ومشيت بعد 10 شهور مع اني كنت مبسوط جدا في الشغل. بس كنت عارف كويس قوي ان انا مش هعرف ابني لونج تيرم في مش شايف لها يعني مش هقدر اعيش هنا قوي يعني بيرسونال بيسز مش كارير. لا ولسه صغير وكده فهتلاقيك. انا كان عندي 22 سنه مفهوم لوحدي مفهوم في السعوديه طبعا يعني. فقلت لا انا مش لاعب، انا هرجع مصر اشتغل في مصر، حلوه مالها مصر. المهم قبل ما ارجع جالي شغل في الكويت في جي اس كي مناسبه البنادول. فرحت قعدت في جي اس كي في الكويت سنتين ميديكال راب برضو. وبعدين كانت نوفورتس اونكولوجي اللي هي نوفورتس فرع نوفورتس للاورام بيعينوا. انا طبعا بشتغل في جي اس كي اللي كانت وقتها اكبر شركه في الكويت، اكيد انا ايه الشركه اللي انا هروح اعمل ايه هناك. المهم قعدت مع اللي كان ماسك وقتها سيلز مانجر للجولف، لقيت نفسي قاعد مع شاب. كان وقتها بقى السيلز مانجرز في الجولف دي ناس عندها 45 سنه. انا قاعد مع شاب لطيف جدا بيعمل لي انترفيو وانا بعمل له انترفيو. قعدنا مع بعض 3 ساعات طلعت منه انا هي دي الشركه اللي عايز اروح. المهم دخلت نوفورتس في 2000 في الكويت. اول حاجه دخلت نوفورتس الكويت 2007 وساعتها انا بقى في نوفورتس. دخلت بقى اشتغلت سبيشالست في الكويت. بعدها بأقل من سنتين بقيت سيلز مانجر كويت قطر بحرين. بعدين بقيت هيد اوف سيلز للجولف كويت وقطر وبحرين وامارات وعمان ويمن سنه. وبعدين كانت الدنيا ماشيه معايا كويس الحمد لله، يعني خدت كل الشغلانات بقى. معلش مع احترامي يعني يا اما انت عبقري يا اما نوفرتس كفته، لان ما فيش حد على كوكب الارض بيوصل يبقى رئيس مجلس اداره في 16 سنه. انا منص واحد صاحبي بقاله 16 سنه في سيتي تريجري يا عيني دلوقتي، ها اللي هو فوقيه 12 واحد. منص ماشي كويس برضو عادي يعني. ايوه مان بس يعني ازاي جزء من الموضوع. عشان كده انا كنت اعني لما كنت بقول لك انا كل حاجه بعملها انا كنت بجد بحبها. انا كنت شايف إن يعني وانا دلوقتي مقتنع ان انا ما اقدرش اعمل اي حاجه في حياتي غير ده. انا بعمل شغلانه مستمتع فيها، بقدم فاليو للبني ادمين وللانسانيه وبكسب وبعمل فلوس كويسه. فانا فعلا في الحته بتاعتي. طلعت نقلت دبي بقى. انا يعني خلصت الام بي اي بتاعتي وانا في الكويت، وانا كنت سيلز مانجر وقتها. طلعت كنا بنقسم بقى البيزنس، بنقسم بقى من سيلز وماركتنج لبيزنس يونتس زي ما شركات كتير مالتي ناشونال عملت. فقالوا لي امسك بقى البيزنس يونت دي اعملها، ابدا بقى وعين ناس وشوف هنعمل ايه. البيزنس يونت دي اللي هي بتاعت دبي. انا دلوقتي ماسك الجولف بس الشركات الفارما زمان كان فيها سيلز وفيها انت ماسك السيلز في الجولف. انا كنت ماسك السيلز في الجولف. كان فيها سيلز لوحدهم وماركتنج لوحدهم. ايوه قال لك لا احنا العالم كله متجه انك تعمل بيزنس يونتس هي اللي معاها الفول بي ان ال. والبيزنس يونت دي كانت مسؤوله بقى عن الجولف ولا كانت مسؤوله؟ ايوه جولف. كنت مسؤول عن السوليد تيومرز الاورام. كنت ماسك الاورام في الجولف. قعدت حوالي 3 سنين
الدنيا ماشيه فل فلة الفله، وطمعت شويه. انا الدنيا ماشيه معايا كويس، الناس كلها بتقول ان انا ماشي كويس، انا عايز ابقى جي ام بتاع الجولف اللي جاي، والناس كلها مأمنه ان انت ينفع تبقى جي ام الجولف اللي جاي. الجي ام بتاعنا مشي، يلا يا جماعه انا هقدم على المكان. جم قعدوا معايا بقى الهيد اوف ميدل ايست والهيد اوف الايمرجينج جروث ماركتس، انا وكان زميلي الماسك ده وانت عندك 12 امراض سنه الدم حاجه كده مثلا. يعني كنت لسه، كان وقتها كام الكلام ده؟ ايه 2015؟ كان 2015 كان 2015 بعد 8 سنين يعني. قعدوا معانا قالوا لنا بصوا يا جماعه انتوا الاثنين كويسين جدا وجاهزين، واحنا مش هندور بره على جي ام، احنا هناخد حد منكم، بس انتوا عارفين ان هو مكان واحد، فاحنا هناخد واحد منكم. انا مقتنع تماما انه هيبقى انا، يعني انا كنت الدنيا طبعا. ماشيه كويس ماشيه جداً. حلاوه، ليه لا. كمل انت بقى ايه بس انا فعلا كنت مقتنع. المهم ان عملوا لنا انترفيوهات، هم عارفيننا، قالوا لنا هنرد عليكم بعد 4-5 ايام. قعدوا شهر ونص ما ردوش علينا. بعدين جالي مكالمه من باتريك الهيد اوف الميدل ايست، كان مدير بقى الجي امز، وانا في اجازه الصيف هنا، كنت في الاجازه ورايق، وجالي التليفون: ازيك يا شريف، اخبارك ايه؟ حبيت اقول لك انك مش هتاخد الشغلانه. يا خساره، معقوله 8 سنين في الشركه وما اخدش جي ام الجولف؟ دي مهزله. ايه ده التهريج ده؟ الشركه انا مش قادر اقول لك، انا يعني اتصدمت يا عيني. انا اتصدمت. انا كنت يعني ليه؟ لان احنا في الشركات بيبقى الموضوع واضح، هو انت ينفع تروح في التراك ده ولا لا. يعني انا مش جاي الف، ايوه مفهوم. الكلام ده مكتوب في ورق، انت جاهز. خدتهاش، مش طايق عيشتي. وخدها التاني اوبا، اللي هو صاحبي وحبيبي لحد دلوقتي يعني. ماشي جدا يعني، بس في كومبيتيشن عادي في الشغل صحيه. نرجع بعد اسبوع، لازم طبعا ادخل المكتب بابتسامه عريضه على وشي، ما ينفعش بقى اعمل لهم هو بقى مديرك عيل صغير. بس قعد معايا بقى اللي هو مديره بقى، اللي هو كلمني باتريك وقال لي بص احنا شايفين انت جاهز انك تعمل حاجه تانية، خدتش الرول ده، بس احنا هنفضل نتكلم. عمل معايا ميتنج نص ساعه كل اسبوع لحد ما نشوف انا هعمل ايه تاني. دلوقتي ما ببص بلاقي ان دي احسن حاجه حصلت لي في حياتي، اني ما خدتش الشغلانه دي، لان انا خدت شغلانه تانية بعد اقل من 3 شهور اللي غيرت منظوري، اللي وصلتني اللي انا بعمله دلوقتي. خدت رئيس دولة اوكرانيا. لا اوكرانيا برضو لا يعني رئيس دولة بقول مش الدولة الوحيدة اللي بتتضرب دلوقتي يعني. يعني سايب اصعب دولة العالم ده كله. يعني انتوا قفشتوا في اوكرانيا ان هي بتتضرب وما قفشتوش ان هو رئيس دولة. وقتها خدت الهيد اوف ماركت اكسس واستراتيجيك الاينسز للميدل ايست وافريكا. يعني بقيت انا احنا الماركتينج في شركات ادويه غير الماركتينج في كل الشركات، احنا بنقسم البرايسنج وكل الاجريمنتس وكل الاتفاقات مع الديستريبيوتورز بنحطها لوحدها، مش تبع الماركتينج تيم. فانا كنت ماسك الفانكشن دي في الشرق الاوسط وافريقيا، من الجلف، من الخليج للشرق الاوسط وافريقيا، بس للقاره بس مش جي ام يعني باراليل للجي ام زي هذا. الشغلانه دي بقى كانت اهم شغلانه في حياتي. اول حاجه لان انا ساعه ما اترقيت انا مدير ناس، فانا كل حاجه بعملها ومعايا تيمي يعملها لي. الشغلانه دي بقى التيمز بتوع الفانكشن دي هم موجودين في البلاد ريبورتنج للجي امز، فبدات اتعلم فيها منظور مختلف تماما من ازاي تقدر تعمل اللي انت عايزه من غير ما يبقى ليك اوثوريتي مباشره على الناس اللي بتشتغل معاها. قعدت في الشغلانه دي 1.5 سنة، وبعدين قالوا لي انت عايز تبقى جي ام؟ يلا. انا عايز اشتغل في نوفارتس. هو ايه الحوار ده اصلا؟ هو واضح ان الموضوع كل المايلستونز بتاعته بعتك السي في بعد سنه وسنه ونص. هو في ايه؟ استنى بس، ده انا هاجنك دلوقتي. يلا روح امسك جي ام السعوديه. ماشي، رجعت للاصل بقى. قلت لهم انا نفسي في الشغلانه دي، بس انا مش متاكد انا عايز اعيش في السعوديه. فادوني كام يوم افكر. فكرت بالتنك ادوا له امريكا بقى. قعدت لا خالص. انا مش عايز شغلانه احسن منها، بس ما كنتش متاكد ان انا بيرسونلي قادر اعيش هناك. وقلت لا في الاخر ومشي بقى باتريك اللي هو كان مديرنا وقتها. وده كان احسن قرار اخدته في حياتك؟ مش عارف تاني احسن ده مش لا هو الاكيد
هو لا ما كانش قرار، انا ما خدتش الشغلانه. لا لا ما فاهم، بس عشان ده كان مفيش قرار. قرار فبقول ده بقى. كان قرار. اه انا كنت بقول بيه انا يعني مش معقول ان الراجل عايز بقى يتجوز ويبني عيله وبتاع، اروح اقعد في السعوديه لوحدي. المهم ان انا الكلام ده كان بقاله دلوقتي ايه، الكلام ده لو 9 سنين. دلوقتي مفيش اي حاجه حصلت، لا لا اتجوزت لا ولا عملت اصلا انت مش متجوز ولا اي حاجه. عشان كده ناجح. بهزر لا يا لا بنات الكلام ده طبعا يتقطع عشان زمايلنا اللي بيفكروا اه يتجوزوا، لا براحتهم. حبايبنا. انا بقول لاخويا اتجوز، اخويا الصغير يقول له لا انت ما تعملش زي. ماشي. المهم قلت لا. جه حد تاني مسك الميدل ايست بعدها ب6 شهور، قال لي السعوديه لسه فاضيه ما عندناش حد تروح. بدات افكر بقى، ما فيش حد برضه مجنون يرفض الشغلانه بتاعت الجي ام لاول مره في حياته مرتين ويفلح. فقلت له مش عارف افكر. المهم شهر وبعدين قال لي بقول لك ايه، تروح مصر. انا كان بقالي 13 14 سنه مسافر، ما بفكرش خالص ارجع مصر يعني. انا هكمل مع شركتي وهكمل لفتي. بس قلت ليه لا، انا مسافر بقالي كتير قوي، ارجع اشوف الشباب بقى. طب ما ارجع اشوف الشباب بقى. ارجع اشوف بقى ايه واهلي وناس. وانا كنت عمري ما بعدت يعني، انا مش من الناس اللي هي سافرت واختفت. انا كنت باجي مصر 3 4 مرات في السنه، وببقى راكب الطياره جاي يعني عامل كده وراجع من ستيل، وانا راجع دبي. انا مصر وحشاني ستيل. فقلت وانا يلا خلينا ارجع مصر. رجعت مسكت جي ام الأونكولوجي في مصر وليبيا. الايه؟ النوفارتس للاورام. لان هي نوفارتس متقسمه 3 حاجات. فارما اللي فيها كل الادويه الضغط وسكر وكده، ونوفارتس بتاعت الاورام وامراض الدم، وساندوز بتاعت الجينيركس. المهم ان احنا غيرنا الكلام ده دلوقتي، احكي لك كان ازاي بقيت كونتري بريزيدنت. المهم فرجعت مسكت مصر وليبيا، وبعد 10 شهور كان مديري بقى الهيد اوف ميدل ايست والمدير الجديد بتاع ايمرجينج ماركتس الاسواق الناشئه في مصر. لقيتهم قاعدين معايا بيقول لك ايه، احنا بنفكر ان احنا نضم كمل ولا ايه يا كريم؟ احنا بنفكر نضم المغرب وتونس مع مصر وليبيا وعايزينك تمسكه. هو ما كانش فيه غيرك في غالبا كانوا كلهم نايمين في ال7 سنين دول، بس صاحيين حالا. بس فجيت بقى مسكت، انا بقول لك رجعت مصر نص 17 في مايو 18 بقى معايا مصر والمغرب وتونس وليبيا. وفضلت بقى في الرول ده 4 سنين وخلاص. حسيت ان انا عملت كل ما اطمح. لا طولت بقى المره دي بصراحه كتير قوي انا استحملت ازاي وعايز بقى اكمل الكارير واروح اشوف بلد تانية، اشتغل في يوروبا، اشتغل في اسيا، اروح لعلي حاجه كده يعني. بس المهم نوفارتس عالميا قررت ان احنا هنضم الأونكولوجي والفارما على بعض وهنعمل شركه واحده. ده معناه ايه؟ معناه ان كل بلد فيها 2 جي امات بقى فيها واحد بس، بقى فيها واحد. كل ريجن فيها 2 ريجن هيدز هيبقى فيهم واحد. في العالم كان في 2 بريزيدنتس هيبقوا واحد. كانت مرحله صعبه بقى. انت كويس امورك ماشيه تمام، الناس بتكلمك في نكست ستيبس، ومره واحده انت في ريسك ان انت اصلا تبقى بره خالص، تطير من غير شغل. وانا ما كنتش مدي اخوانه، مش حاسس ان انا محتاج ابدا افكر في بلان بي. ويعني انا في وقت ما انا كنت بعمل ام بي مثلا كنت بفكر انا ممكن اسيب الفارما خالص واروح اشتغل انفستمنت بانكينج. بعد شويه قلت لا هو انا بحب اللي انا بعمله ومش هسيبه يعني. ففي الوقت ده بقى، ده كان وقت صحابي اللي قريبين مني عارفين قد ايه الوقت ده كان ستريسفل. ده كان في مايو 22. بس دخلنا بقى بروسس وانترفيوهات كانك بتخش من بتقدم اول من وجديد جديد خالص، لان هو بقت شغلانه جديده اللي فيها الاتنين دول على بعض. بس وبعدين اختاروني بقى وبقيت رئيس مجلس الاداره والعضو المنتدب للشركه اللي هي فيها الفارما والأونكولوجي مع بعض، وادينا في مصر قاعدين في مصر. بس ده يعني مصر كبيره قوي بقى، لما تحط الاتنين دول على بعض هي لازم يبقى ليها واحد لوحدها. اوكي مصر يعني بس 6 اديله شهور سنة كمان. كده 6 شهور. سنه ليه 6 شهور وتبقى يمسك. ماسك بقى تونس والجزائر والمغرب وليبيا لا خلاص بقى الكلام ده كان زمان وسوريا قول له يا ولبنان. كريم. اللي جايه بقى اوروبا بقى يمسك اوروبا. لا وممكن يجي يمسك الكومباوند اللي احنا قاعدين فيه ده، يمسك العماره دي. لا انت عارف ايه اللي خلاني في كل رول من دول انجح بجد بقى؟ إيه؟ غير ان انا فعلا بحب اللي بعمله، الناس اللي كانت شغاله معايا، اني عرفت اختار الناس اللي تشتغل معايا. انا اللي بقوله يعني المقتنع بيه تماما، انت لو اخترت الناس الصح تبقى في تيمك، انت خلصت 80% من الشغل ده صح حقيقي صح. بجد. حقيقي ده حقيقي بجد. هو اصلا
شغلانه المدير الصح والمدير الشاطر بجد هو اصلا 70-80% من يومه بيختار وبيمانج وبيدير التيمز بس. هات ناس كويسه بس هتلاقي نفسك تاخد الخطوات اللي أنا بقول لك عليها. طب بقول لك ايه فكرك لو كنت اتجوزت كنت وصلت لهذه المكانه؟ ايه بقى السؤال ده؟ مم. ايه بقى السؤال ده؟ الله اعلم. يا حبيبي حسب. ما انا بقول لك، انا بقول اصل انا اخواتي الاثنين كمان ما اتجوزوش، اقول لهم يا جماعه لا. انت اخواتك ما اتنين تعملوش ده. بيعملوا ايه طيب؟ يعني هشام بيشتغلوا الاصغر إيه؟ مني عنده البيزنس بتاعه، عنده شركه بتاعت ديفلوبمنت وشغالين مع ديفلوبرز في صيانه وكده. والصغير خالص ده بقى بروفيشنال اتليت، بيلعب باسكت. بيلعب باسكت بروفيشنال؟ باسكت يعني، راح لعب في امريكا ورجع مصر وبتاع، لفه. ده اصغر مني بكتير. ايهاب اصغر مني ب 13 سنه، ابني يعني. ايهاب امين؟ ايهاب امين متهزرش. والله. يبقى مين اللي هو اهلي هو اللي هو تقريبا احسن لعيب باسكت بول في مصر، صح؟ اللي هو احسن. انا انتوا مبروكين. يبقى هو الدكتور والدكتوره بقى غالبا. يا ريس، هو نرجع بقى للاصل بقى. ايهاب بقى لعب ماتش، في واحد قاعد معاه بابا لا هيشو هشام شد حيلك يا راجل، عايزينك تبقى نمرة واحد في اي حتة، احنا معاك. طب احنا بالمناسبة دي يا بوب نعمل حلقة بقى مع بوب. نكلم البوب. والله البوب دلوقتي رايحين كاس العالم. ماليش دعوة، انت مش اخوك كبير؟ انا اخوك كبير 13 سنة اه ياخد الاوردر. ياخد الورد. في حلقة مع البودكاسترز مع لعيب الباسكت بول الشهير ايهاب امين. يرجعوا من كاس العالم بس ويعملوا حاجه كويسه. مش مشكلة نصور معاه، ولو عملوا حاجة وحشة نأجلها. أول ما يعملوا حاجة كويسة ننزلها عادي. لا بص أنا مش هتسلك معايا يعني. لا واضح. هو بوب جاي يعني جاي. ايه ده؟ دي مفاجأة لذيذة جدا. تخيل ده اخويا الصغير. دي مفاجأة حلوة قوي. طب هشام تعالى اشتغل معانا بقى في البودكاسترز. هو احنا عملنا ايه يا باشا غلط؟ عندك كام سنة؟ هنتكلم في الموضوع ده بعد انا مش عايز احبطك يعني، بس هو 41. عندك كام؟ قدامي كده 4 سنين. خلص بسرعة يا دوب تلحق. خش في ما أنا نوفارتس، عشان كده ممكن بقولك تبقى هبعت له كونتري السي في. بريزيدنت سريلانكا في 4 سنين عادي. بيقول لك اسرع شركه في بس انتوا بقيه الكونتري بريزيدنتس اعمارهم اصلا، محمد علي برضو مش كبير خالص، صغير يعني. مظبوط بس برضو قريب منك قوي يعني. بس ده يعني مش كل الناس كده يعني. اغلب الناس يعني السن اكبر شويه. هي بتبقى فيها جزء توفيق. جينات، هي بتبقى جينات. لا فيها توفيق وفيها واكيد. خدت الحقنه ام 2 مليون ده شكله غير، اخد بتاعت الجينات، غير بقى ذكي جدا، فاهم بقى؟ خدها هنا. خدها في دماغه. حبيبي كريم. ممكن اسال سؤال بقى تافه؟ احنا خلصنا الحلقه، يلا بينا. ونورتنا، وبجد ميرسي انك جيت، وانا عارف ان انت عندك شغل كتير ورايح اسيا كمان كام يوم، بس يعني كان لازم تيجي. لا بجد الكلام اللي انت قلته مهم انا بجد جدا. انبسطت معاك بجد. السؤال تافه بقى يعني. يلا بينا. الحقنه اللي بتقول عليها اللي هي بتاعت الجينات دي، هل ممكن يوصلوا لمرحله تافهه جدا قدام بعد ما تبقى بقى متوفره وكده، غير بقى ان هي تعالج امراض وكده، ان حد ممكن يبقى عايز يغير حاجه في جيناته فيبقى يعني فاهم قصدي، يبقى معمول لها حقن وكده، اللي هو مثلا ياخد واحده بعيني زرقاء مثلا، فاهم؟ ممكن علميا اه ممكن، حقيقيا اكيد مفيش حد يعمل كده. والله لو فكرت فيها من ناحيه تجاريه هتكسب دهب. ممكن افكر، ولو فتحت الشركه دي انا معاك حبيبي. انا عايز ابقى كونتري مانجر بس في الشركه دي. بس كده بس خلاص اتفقنا. افتحوها انتوا وانا جاي. كنت فاكرك هتقول انا عايز عيوني تبقى زرقاء، مش عايز اي حاجه الدنيا حلوه. هو ده الطريق الوحيد على فكره غالبا ان انا ابقى كونتري مانجر. طيب احنا دلوقتي هنعمل زي لعبت زي اخوك بقى، زي ايهاب امين كده، هتقوم ماضي على التيشيرت طول دي النهار بيمضي. وبعد كده شايف يا بوب، مش انت بس اللي بتمضي، اخوك كبير بيمضي. ودي هنسال سؤال على السوشيال ميديا، واللي هيجاوب صح هنختار عشوائي ونبعت له التيشيرت هديه. يلا بينا. مش هتطلع لنا حقنه ببلاش كده؟ كنت لسه يا ابن اللعيبه كنت لسه هقول يا جماعه اللي هيكسب التيشيرت دي انا ابعت له فولتارين مع جايين في اي مصلحه. طبعا مش عشان خاطر عشان خاطر الناس اللي احنا بنحبها. الناس دي حبايبي دول
من غير سحب. الحمد لله. حبيبي شكرا شيكو. ميرسي بجد، انبسطت معاك. ميرسي بجد والله. شركة دواء عندها مسؤولية. موضوع ما حدش عارف أوله من آخره، بس مش الأول ومش الأخير. مستقبل باهر. أنا فخور باللي بيحصل. محظوظة. أخويا الوسطاني حبيبي إيهاب ده الفلتة بتاع العيلة، ده اللي مشرفنا. مثلي الأعلى وأعنيها.